ايه خلاص يبقى السؤال ده جاء نظري كذا مره الحقيقه. سايلنت ارياز هيدن، يعني ايه كلمه سايلنت؟ يعني مش مديه سيمتوم. سايلنت مش مديه سيمتوم. امال مين اللي بيدي سيمتوم؟ الاريا الليمف نود اللي هي بتدرين الاريا دي. بمعنى مثلا لو واحد عنده زي ما قالوا لكم في الفسيولوجي، بس ده بعيد عن اكزامبل بعيد، الكورس ستايلز بتضغط على سي 4 تقوم تعمل شولدر بين. تمام؟ نفس القصه كده. ممكن ما يحسش بهنا ويحس بهنا. نفس القصه. واحد لا قدر الله عنده كانسر جوه الكريبت بتاع التونسل، اللومه ما تعديش عليها، الكريبت دي حاجه جوه. تمام؟ فمش حاسس بالوجع وهو بياكل، بينما التونسل عمل الكريبت فلويد ميتاسيسز. تمام؟ اللي هو الكانسر اللي جوه التونسل. فهو جاي لي بيقول لي يا دكتور انا عندي الانتفاخ ده اللي هي الليمف وما عندوش سيمتوم ريليتد للبرايمري سايد اوف ذا تيومر. هي دي سايلنت اللي هي البرايمري اريا سايلنت، والعيان بيبريزنت بالسكند. العنوان اللي بعد كده اللي هنسميه اوكالت برايمري، اللي هو البرايمري اوكالت هيدن بالتالي، بينما البريزنتيشن بمين؟ بالسكند. اذا السكندري ميتاسيسز ده ممكن يكون مبعوث من سايلنت ارياز اللي هي عندنا 7 سايلنت ارياز في الهيدن. 7 سايلنت ارياز اللي هم اريا بتدي ليمف نود ميتاسيسز قبل ما تدي سيمتوم ريليتد للاريا دي. خلي بالك افهم الكلمه معناها ايه؟ معناها السايلنت اريا دي فيري ريتش ان الفاتكس، وعلشان كده ادت ليمف نود قبل ما تدي سيمتوم. بمعنى لو واحد عنده كانسر في اي حته في الاوروفارينكس هيبريزنت بايه؟ بديسفيجيا. لا ما جالوش ديسفيجيا، اشتكى بيه سويلنج للفنون قبل ما يشتكي بديسفيجيا. لو واحد عنده مثلا كانسر لاريكس هيشتكي بهورسس او سترايدور. تمام؟ قبل اي حاجه لاريكس، لا اشتكى بالفنون قبل ما يشتكي بهورسس او سترايدور، وهكذا. اذا كلمه سايلنت اريا يعني اريا مش مديه سيمتوم، بتدي ليمف نود ميتاسيسز قبل ما تدي سيمتوم ريليتد للاريا دي. طيب دكتور ايه هي السايلنت ارياز اللي هي التريك بقى؟ اللي هم ال7 اللي انت قلتهم لي. 3 اف انا معلم لكم عليهم بالاحمر اهو، و3 تي، واحده اس. والحقيقه انا كنت مرتبهم قبل كده ترتيب بحيث ان انت كلمه فيست وبعدين احد الناس في الشفوي كان بيضايقكم ويقول الاس لازم تيجي اخر واحده، فخلينا له الاس اخر واحده اللي هي نبقى 7. تمام؟ طيب ايه هم بقى ال7 ارياز؟ الفص او فروزومولار ده نيزوفارينكس، ده فين دي؟ حد في كده؟ above and behind the ostichian tube opening. الاوستيكيان تيوب اهي انا معلم لكم عليها واحد اهي. دي الاوستيكيان تيوب اهي above and behind the ostichian tube opening. تمام؟ الفص او فروزومولار اللي كان اسمها في الاناتومي زمان فارنجيال ريسيس. طيب دكتور البايرفورم فوسا هنا على جانبي اللاريكس ورا، ده الهايبوفارينكس. ساعه ما رسمت اللاريكس كده والهايبوفارينكس سكويز وراه، فدي بايرفورم ودي بايرفورم، ده بايرفورم ودي بايرفورم. تمام؟ يبقى البايرفورم فوسا وفي هايبوفارينكس. ما تقوليش الهايبوفارينكس كله، بس الحقيقه اللي اتحط سام تايمز يجي النيزوفارينكس سايلنت اريا في الام اس كيو، عدها لي النيزوفارينكس سايلنت، لكن ما ينفعش تقول هايبوفارينكس سايلنت، لا البايرفورم فوسا. طيب الفلور اوف ذا ماوس الحته دي تحت اللسان هنا ممكن يجي لها كانسر والاكل ما يعديش عليها لان الاكل بيبقى فوق الطن مش على الطن، وبالتالي عيني ما يحسش بيها وتدي ليمف نود قبل ما تدي سيمتوم ريليتد للاريا دي. يبقى الفلور اوف ذا ماوس. التونسل لو الكانسر جه جوه الكريبت، التونسل شكلها عامل كده. لو الكانسر جه هنا جوه الكريبت، تمام؟ اللقمه مش هتحك فيه اهو جوه خالص، فاللقمه هنا مش هتحك فيه، وبالتالي لو تونسل دي ليمفويد تيشو ريتش ان الفاتكس
تدي جيرو دايجاستريك ليمف نود ميتاسيس قبل ما تدي سيمتوم ريليتد ليها اللي هي الديسفيشيا. تانج بيس قاعده اللسان اللي هي الحته ده اللسان، ده الفروق ده ماوس طبعا، ده اللسان، دي قاعده اللسان اللي هي حته اللينجوال كونسول وحاجه بيسموها الفاليكيولا. الفاليكيولا دي اللي هي تانج بيس. هفكرك بحاجه، كنت في الاناتومي بتاع الهيدن درينك اللي انت فاكر اللسان اهو وراه الابيجلوتس وبعدين اللارينكس، تمام؟ الحته دي اسمها قاعده اللسان، البيس اوف ذا تانج. كان في جروسو تانج ابيجلوتيك اللي هو الابيجلوتس، جروسو ابيجلوتيك ليجامنت. لما اجي ارسمها انتيريور فيو اهو، ده الابيجلوتس وده التانج. كان في ميديال جروسو ابيجلوتيك ليجامنت وتو لاترال جروسو ابيجلوتيك ليجامنت. الحته دي اسمها فاليكيولا ودي فاليكيولا، اللي هي التانج بيس. الفاليكيولا او التانج بيس الجزء ده ميديال ولاترال. الحته دي سايلنت ريتش ليمفاتكس، تدي ليمف نود قبل ما تدي سيمتوم ريليتد للاريا دي، يبقى التانج بيس. الثايرويد ريتش ليمفاتيك تيشو، فسام تايمز يجي حاجه اسمها سوليتاري ثايرويد ريتيول. المفروض الدكتور اللي عندي يشتكي بحاجه اسمها بايبر اكسويليك، لا ده سوليتاري ثايرويد ريتيول صغيره راح مديها ليمفاتيك ميتاسيسز قبل ما تدي سيمتوم ريليتد للاريا دي، سوليتاري ثايرويد ريتيول، تمام؟ طبعا لما تكون مينلي بابيلاري كارسينوما اللي هي سوليتاري ثايرويد ريتيول دي. في السوبر روت كده واللارينكس اللي هي الاس، اللارينكس شكله عامل كده فانل. الحته اللي فوق خالص اسمها سوبرا جلوتيك، الحته اللي تحت خالص اسمها سب جلوتيك، ادي الجزء اللي في النص جلوتيك اللي هي الفوكال كورد، عامل كده بالظبط. اللارينكس شكله عامل كده، دي كده السوبرا وبعدين الجلوتيك وبعدين السب. هنا التركية. يعني يا دكتور لو جاء كانسر هنا في الجلوتيك استحاله الجلوتيك اريا تبقى سايلنت. ده هناخدها في اللارينكس، الفوكال كورد ما ينفعش يبقى سايلنت، هورسنس على طول حتى لو كارسينوما سايلنت. يبقى اذا ده سؤال مسكينه ليه، هل ينفع الجلوتيك اريا تبقى سايلنت؟ لا، تمام؟ يبقى السوبرا سايلنت لانها واسعه، ما تسدش، ما تعملش سترايبر، وفي نفس الوقت ما وصلتش للفوكال كورد، ما عملتش هورسنس، وفي نفس الوقت بريتش للفاتكس. الليمف نود ميتاسيس من السوبرا جلوتيك كانسر نسبته 50%، تمام؟ فالسوبرا جلوتيك اريا سايلنت تدي ليمف نود قبل ما تدي سيمتوم ريليتد الاريا دي، لدرجه قالوا ايه في السوبرا جلوتيك كارسينوما زي ما هناخد في اللارينكس، لو عيان جالك بسوبرا جلوتيك كانسر يشيلوا الكانسر ويشيلوا ليمف نود حتى لو مش لارج. ليه؟ لان في نسبه هاي ميتاسيس. بس هم يعني احد الناس اعترض في الاسم ان احنا نكتبها من ضمن الاوائل فخليناها في الاخر، ولكن هي اكشوال في الاوائل، تمام؟ لان السوبرا جلوتيك هي كابيشيوس واسعه، مش هتدي سترايدو في نفس الوقت فوق الفوكال كورد، مش هتدي هورسنس، وبالتالي سايلنت. هي دي قصه السايلنت ارياز. يبقى لازم تحفظ لي السايلنت ارياز اللي هي بتدي ليمف نود ميتاسيس قبل ما تدي سيمتوم ريليتد للاريا دي. ومن هنا جت كلمه اوكالت برايمري. يعني ايه اوكالت برايمري؟ عيان جاي لك يقول لك دكتور انا عندي الكلكعه دي في رئتي، بتكشف عليه ايه الكلكعه دي؟ ليمف نود فيها كانسر. طب مين اللي بعت ميتاسيس للليمف نود دي؟ معرفش. يمكن وان اوف ذا سايلنت ارياز، بس ذا سايلنت ارياز دول 7، انا معرفش مين اللي بعت، تمام؟ البرايمري اوكالت، بينما العيان بريزنتد بالسكندري ميتاسيس. وده كان سؤال السنه اللي فاتت، السنه اياها في الامتحانات. قال له ايه؟ عيان عنده حاجه و50 سنه بيبريزنت بنيكي سويلنج في الليفت ابر بارت اوف ذا نيك، تمام؟ الليفت سايد على الابر بارت. العيان ده ما عندوش اي سيمتوم غير دي. ده كان سؤال اوكالت برايمري. تحله ازاي؟ قال له كده هاو تو مانج.
العيان الراجل الاسمر ده جاي لي يقول انا عندي الكلكعه دي وبتكون في رقبتي. طب يا عم انت عندك ديسفيجيا؟ لا. طب عندك هورسنس؟ لا. طب عندك نيزل اوبستراكشن او بليدنج يمكن نيزوفارنجيال كارسينوما؟ لا. ايه ده؟ يعني اذا البرايمري اوكالت والعيان بريزنتد بالسكندري. طب ومين قال لك انه سكندري؟ هو مش فيه برايمري كانسر في الليمف نود؟ ليمفوما. يبقى اذا هاو تو مانج؟ هتقول له ات مي بي برايمري ليمفوما اور سكندري من السايلنت اريا البعيده عن تمام؟ احيانا تبقى جزء من اللوكيميا وتعمل ليمفادينوباثي معايا. هي دي كانت المانجمنت بتاعت الصور غبي جدا. يبقى اذا كلمه اوكالت برايمري يعني البرايمري اوكالت هيدن متداري مستخبي والعين بريزنتد بالسكن. طيب دكتور البرايمري ممكن يبقى فيه يا اما في السايلنت ارياز الهيدن درينك اللي هي الفيست اللي انت قلتهم لي السبعه تمام؟ سام تايمز ولا رير والحاجه شفتها امبارح انا راجل مش بتاع تيومرز اصلا. انا لما عيان بيجي لي عنده تيومر في الهيدن درينك الحقيقه بيجي لي احباط. ما بعرفش اعمل له مانجمنت من كتر الاحباط اللي انا جات لي واحده امبارح في العياده عندها حاجه و30 سنه بريزنتد بنيكي سويلنج بينفول ده تندر ده بيندس وصلوا له جوه بقى لها 3 4 شهور. الحياه دي تخليك تشوف الكانسر نمبر 1 35 سنه. المانع هو المفروض اولد وميل وبتاع لكن مفيش مانع تمام. طيب عندك يا ست ديسفيجيا؟ لا. عندك بورسونس؟ لا. عندك نفس ضيق سامسونج سترايدو؟ لا. عندك نيزل اوبستراكشن او بليدنج؟ لا. روح تسالها على حاجه في البطن. هو مش سام تايمز يا جماعه في حاجه اسمها ثراسيك داكت على الليفت سايد. ثراسيك داكت انت عندك وان ثراسيك داكت بس يا رايت يا ليفت تمام؟ انت عندك في الليفت كلنا كبشر عندنا في الليفت. الثراسيك داكت ده عباره عن ايه؟ بيشيل الليمف بتاع الابدومين والبلفس وبعدين يدرين في الجاجولار عند جنكشن ما بين الارونيك والجاجولار تمام؟ الثراسيك داكت ماشي كده على ناحيه واحده بس الشمال بيشيل الليمف اللي هي الزباله بتاع البطن والصدر والبلفس ويصب في الفينس سيركيوليشن. انت عايز تقول ايه؟ انا عايز اقول لو في كانسر في الشيست، في كانسر في الابدومين، في كانسر في البلفس، ممكن عن طريق الثراسيك داكت يتنقل للليمف نود بتاع الرقبه على الليفت سايد. هيسموها في الجراحه فيركاو ليمف نود. فيركاو ليمف نود وفيركاو تمام؟ يمكن احنا في الان دي ما بنسميش الاسم ده كتير لكن في الجراحه كلمه مشهوره قوي تمام؟ ممكن يا دكتور كانسر من تحت يعمل لي ليمف نود ميتاستاسيس في الرقبه؟ يمكن احنا لخصناهم في كلمه 3 بيز تمام؟ لو برونكوجينيك كانسر في البرونكس عن طريق الثراسيك داكت، لو بريست كانسر عن طريق الثراسيك داكت، لو باول كانسر الباول ده انكلودنج اي حاجه في الابدومين بقى ستومك انتستين وهكذا. بس انا حسبت في حاجه هو لو ثايرويد كارسينوما من السايلنت اريا هو ثايرويد نوديول وعملت ليمف نود ميتاستاسيس، لو انا خدت الليمف نود دي كعينه هلاقي الكانسر اللي جواها ايه؟ ثايرويد كانسر بابيلاري او فوليكولار وغالبا بابيلاري. طيب لو كانسر لاريكس وعمل ميتاستاسيس هلاقي الميتاستاتيك سيلز الكانسر سيل ده عباره عن ايه؟ ستوما سيل. طب لو ستومك كارسينوما جاستريك كارسينوما وعملت ميتاستاسيس او برونكوجينيك هلاقيها ايه؟ ادينو وهكذا على حسب السايد. خلي بالك من الكلمه دي تمام؟ وان كان ده مش قانون ده كانسر بس غالبا ذهبوا الى اكثر من هذا. تخيل ان ممكن الدوجلاس باوتش بتاع الستات يعمل في الكون فلوس. يعني كانسر في البلفس من تحت ممكن يقع تمام؟ بس ده رير طبعا. هي الكومن ان يبقى جاي من السايلنت ارياز الهيدن درينك وتعدهم لي وبعد كده ممكن يكون فروم بلوزا كلافيكل زي ما قلنا 3 ناس. طيب هاو تو مانج الاوكالت برايمري؟ ازاي اللي هو سؤال السنه اللي فاتت بقى هاو تو مانج الاوكالت برايمري؟ بس خلي بالك انا بتكلم على الاوكالت برايمري، هو بيتكلم على عيان جاي لك نيك نود. هتقول له ممكن النيك نود دي تبقى برايمري تيومر، هي نفسها برايمري. مفيش برايمري وبعد سكندري
يبقى ممكن الليمف نود دي تبقى برايمري ليمفوما وممكن تبقى سكندري ميتاستاسيس زي ما هنقول دلوقتي. طيب كلمه مانجمنت ان انت تلغي كلمه اوكالت. هو عيان جاي لك اوكالت برايمري. هاو تو مانج ان انت تحل لغز اوكالت، ان انت تعرف جاي منين. خلاص هو ده المانجمنت. ما تقوليش لو كانسر لارنكس عالجه كذا، لو كانسر بايروفورم عالجه، لا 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 خالص. كلمه مانجمنت اوف اوكالت برايمري ان انت تعرف البرايمري بس، هي دي كلمه مانجمنت. تمام؟ طيب العيان ده جاي لي بنيك سويلنج وات ايفر رايت او ليفت. تمام؟ انا هقول النيك سويلنج ده ممكن يبقى جاي من السايلنت ارياز البعيده دي وممكن يبقى جاي فروم جلوتال كافيتي. طيب دكتور ازاي مانج؟ عايز اعرف جاي منين. هاخد منه الهيستوري، هعمل اكزامينيشن، هطلب له انفستيجيشنز. تمام؟ هاخد الهيستوري. قول لي يا عيان الليمف نود دي او الماس اللي في رقبتك دي بدات ازاي؟ مره واحده ولا بالتدريج؟ يا دكتور ده انا صحيت لقيتها كبيره. لا ممكن تبقى انفلاماتري. هو الكانسر بين يوم وليله كده؟ لا ده كانسر سلول جروث. تمام؟ يبقى اذا الاونست الكورس بيزيد بروجريسيف ولا بتقل ريجريسيف ولا زي ما من يوم ما بدات ستيشنري. يبقى الكورس ممكن يبقى بروجريسيف او ريجريسيف او ستيشنري. تمام؟ بروجريسيف عماله تزيد ممكن يبقى كانسر، ممكن يبقى انفلاماتري. ريجريسيف استحاله تبقى كانسر. ايه اللي هيقلل الكانسر؟ تمام؟ وهكذا. ستيشنري ما تنفعش تبقى كانسر لانها ما بتكبرش. طيب الديوريشن بقى لها قد ايه؟ بقى لها سنتين ثلاثه، مش ممكن تبقى كانسر. تمام؟ ممكن كرونيك نون سبيسيفيك ليمفادينايتس، ممكن برانكيال سيست وانت غلطان ومش ليمفنود خالص، هي دي اللي تقعد سنين. مفيش كانسر يقعد سنين. معايا؟ طيب symptoms of hereditary diseases. عندك هورسنس، عندك سترايدو، عندك اسفيجيا، عندك بليدنج برنوز او نيزل اوبستراكشن. عايز اعرف فين البرايمري اللي بعتها. لو قال لي اي سيمتوم من دي الزق فيها. لو قال لي يجي زفر المناخير وانسداد، يجي كانسر نيزوفات. لو قال لي عندي اسفيجيا، اتبيبي بايروفورم او توصل او تانج بيز. لو قال لي عندي نيك سويلنج ثايرويد، مين سوليتاري ثايرويد ديول، انا عايز اعرف مين البرايمري اللي بعتها. يبقى symptoms of head and neck. symptom of chest diseases. واحد قال لك عندي سافوموبسيس، اتنين برونكوجينيك كارسينوما عن طريق ثراس الضغط. تمام؟ symptom of bowel diseases. عندك هيماتيمسيس، عندك ميلينا، عندك ابدومينال بين، اتنين دي باول كارسينوما. تمام؟ يبقى ده خدت الهيستوري. انت بتدور على مين؟ انا بدور على البرايمري. هعمل له اكزامينيشن. بتدور على مين؟ بتدور على البرايمري. الاكزامينيشن اول حاجه هاكزامين النيك نود، هاكزامين النيك ماس. بالمناسبه يا جماعه معلش انا اسف نسيت اقول لكم اللي بيسموا الماس لمب في الاي ان تي بالذات بيسموها لمب LUMB لمب، نيك لمب، نيك لمب او نيك ماس. يبقى لما اجي اعمل اكزامينيشن هاكزامين النيك لمب اللي على العين جاي لي بيها نيك ماس. تكزامين ازاي يعني؟ يعني هشوف السايت بتاعها، السايز، الشيب، السيرفيس، السراوندنج ستراكشر اللي هم الستة اس معايا، سايز، شيب، سيرفيس، سراوندنج ستراكشر وهكذا. تمام؟ بعد كده هشوف تندر ولا لا. تمام؟ هشوف البوردر بتاعها ويلد ماركيتد ولا ديفيوز وهكذا. هشوف الكاركتر واهم حاجه الكونسيستنسي. لو لقيتها سوفت بيبقى لايبوما، لايبوما. لو لقيتها فير بيبقى انفلاماتوري. تمام؟ زي دي فير. لو لقيتها هارد يعني زي العظم بيجي كانسر. هاردنس ده ساين للكانسر. تمام؟ يبقى اكزامينيشن للنيك ماس. فول هيد اند نيك اكزامينيشن زي ما خدت هيستوري سيمتوم اوف هيد اند نيك ديزيزز، هعمل فول هيد اند نيك اكزامينيشن. هاكزامين النيزوفارينكس والاوروفارينكس والهايبوفارينكس واللارينكس. عايز اعرف مين البرايمري اللي بعتها. شيست اكزامينيشن هبعته لحد بتاع شيست. تمام؟ ابدومينال اكزامينيشن هبعته لحد بتاع جراحه. عايز اعرف مين البرايمري اللي بعتها. انفستيجيشنز. ما تنساش انت بتلف كعب داير انت والعيان. سيان في الهيستوري، في الاكزامينيشن، في الانفستيجيشن. تمام؟ الانفستيجيشن
راديولوجيكال انفستيجيشن اول حاجه طلبتها للعيان، العيان ده اهو صورته في سي تي، تمام؟ دي الماسه اهي، تمام؟ يبقى اذا اول حاجه راديولوجيكال انفستيجيشن، هعمل له اكس راي على الرجل والنيك والشيست، عايز اعرف من البرايمري اللي بعته. طبعا ما حدش عارف يطلب اكس راي، سي تي، والسي تي هنا هتبقى بسبب ويز كونتراست، لان انا عايز اشوف السوفت تيشو، تمام؟ يبقى سي تي من السكال بيز لغايه الشيست، من السكال بيز للشيست، عايز اعرف مين المتس اللي بعتها، تمام؟ هعمل له باريم سواب، مش يمكن كانسر اسوفجس هو اللي بعتها، فبلعه صبغه الباريم ترسم لي الاسوفجس، ولو استنيت لغايه ما الباريم اتبلع جوه الاستومك، وصل للاستومك وصورته، باريم مين؟ ولو استنيت لغايه ما الباريم وصل للانتستين، سمول انتستين، باريم فولو ثرو، بتابع الباريم واصوره في الانتستين، عايز اشوف لو في كانسر في البول. ولو انا عايز اكتر ريكتم وكولون، باريم انيما واصوره، تمام؟ يبقى اذا باريم سوال وباريم مين، باريم فولو ثرو، وممكن باريم انيما، تمام؟ طيب ثايرويد سكان، مش ممكن تبقى جايه من الثايرويد، سوليتاري ثايرويد ديول، يبقى لازم اعمل له ثايرويد سكان. يبقى اذا راديولوجيكال انفستيجيشن زي ما قلت لك بتلف كعب داير انت والعيان. هيماتولوجيكال انفستيجيشن، دكتور هعمل له صوره دم كامله. ليه؟ مش يمكن الليمف نود دي مش كانسر ولا حاجه، مش يمكن تي بي والاقي كلينيك ليمفوسايتوسيس مثلا وإصرار عالي، مش يمكن ليوكيميا وهي اللي عامله ليمفادينوباثي ميبي، وبالتالي مش يمكن سيفيلس، هعمل له كومبليت بلاد بيكشر واي اس ار اللي هي هيماتولوجيكال انفستيجيشن. باثولوجيكال انفستيجيشن، انت مدوخ نفسك ليه؟ مش هو جاي لك بليمف نود سويلنج دي كلامب؟ انت ما تشيلها وحللها تحت الميكروسكوب وشوف هي عباره عن ايه؟ بابيلاري يبقى جاي من الثايرويد، ادينو يبقى جاي من الاستومك مثلا، تمام؟ وهكذا. قال لك ما ينفعش تفتح وتشيل، ليه؟ لانك لو فتحت وشلت، شوف معايا الصوره دي كده، دي السوبرا جلوتيك اريا اوف ذا لانكس، فيها كانسر اهو. الكانسر ده عمل ليمف نود ميتاسيسز، دي الليمف نود بتاع الرئه. لما بعمل ليمف نود ميتاسيسز عن طريق يا اما ليمفاتيك برميشن يا ليمفاتيك امبولايزيشن، فاكر الباثولوجي؟ تمام؟ يعني انت عايز تقول الكانسر البرايمري اهو والسكندري اهو، وما بينهم حبل متسرطن كله كانسر سيل، تمام؟ ليمفاتيك برميشن. استنى عليا، انت فاكر الليمفاتيك برميشن ده بيبان بعينك المجرده كده؟ ده حاجه مايكروسكوبيك يا جماعه. يعني انا مش شايف غير دي بس، انا مش شايف ده ولا ده، مش باين، تمام؟ اذا انا هدخل اشيل ده، فتحت السكه للكانسر. كل الجرح بتاعك اللي هيحصل سبيلج اوف مالجنت سيلز، هتتبذر في كل الجرح معايا، وبالتالي انا لو شلت دي من غير ما اعرف هي جايه منين، انا كده فتحت سكه للكانسر. كل النك هتبقى متسرطنه السايتوبلازميك. اذا ممنوع تشيل دي من غير ما تعرف هي جايه منين، لان لو عرفت هي جايه منين، بص هشيل كده كده، هشيل السكندري والبرايمري والليمفاتيك فيسل ان بتوين معايا، ده لو عرفت جايه منين، انا ما اعرفش. اذا ممنوع تشيل السكندري من غير ما تعرف البرايمري، ممنوع تشيل دي كده لانك بتفتح سكه للكانسر، تمام؟ طيب امال اعمل ايه يا دكتور؟ هات فاين نيدل اسبريشن بايوبسي بتوع الباثولوجي اللي بيعملوه، سرنجه رفيعه، تمام؟ وبيدخلها بيشفط عينه من الاسوديوم، تمام؟ فاين نيدل اسبريشن بايوبسي بياخد عينه من خلال الابره او سيتولوجي يشفط، سيتولوجي يشفط، بايوبسي يشيل. حاجه بسيطه قوي يا جماعه. انت لما بتدي العين حقنه، هي دي الفاين نيدل اسبريشن بايوبسي، حقنه لما بتدي العين حقنه، تمام؟ وتخلص الحقن بتاعك وتشيل، هل الجرح بيفضل مفتوح؟ ابدا، بيقفل لان الجرح صغير قوي. نفس الكلام فاين نيدل اسبريشن بايوبسي، انا هاخد عينه بسرنجه، الجرح هيروح قافل، ما عملتش انتشار للخلايا السرطانيه ولا حاجه، ده مجرد جرح ابره. يبقى
ده الفاين نيدل اسبريشن بايوبسي. لكن اوبن بايوبسي ممنوعه، انك تفتح وتشيل ممنوع. يبقى فاين نيدل اسبريشن بايوبسي. هي دي كلمه فاين نيدل اسبريشن بايوبسي او سيتولوجي. تمام؟ لان اوبن بايوبسي مش مفضله الا لما تعرف البرايمري تيومر علشان ما يحصلش سبيلج اوف مالجنسيز. واصل؟ والله بتاع الباثولوجي هياخد الفاين نيدل اسبريشن بايوبسي ويقول لك دي تحت الميكروسكوب دي بابيلاري كارسينوما يبقى جايه غالبا من الثيرويد، دي ادرو يبقى جايه من الاستومك او الانتستين او اللنج وهكذا. اندوسكوبيك انفستيجيشن، انا كل ده عايز اعرف البرايمري فين. العيان ده جاي لك بالنيك لامب دي، هروح منيمه بين كلي واروح عامل له نيزوفارنجوسكوبي اشوف يمكن في نيزوفارنجيال كارسينوما اللي هي فوسفور فوزومولار وبعد ليمف نود. ما لقيتش اروح شايل المنظار واعمل له لارنجوسكوبي. ما لقيتش اروح شايل هايبوفارنجوسكوبي. ما لقيتش اوسوفاجوسكوبي، برونكوسكوبي. ايه ده؟ باك اندوسكوبي. كل انواع الاندوسكوبي. العين يبقى نايم واعمل له نيزوفارنجوسكوبي، هايبوفارنجوسكوبي، لارنجوسكوبي، برونكوسكوبي، اوسوفاجوسكوبي. انت بتدور على ايه؟ انا بدور على البرايمري. ولو لقيت سسبيشس ليجن اخد منها بايوبسي. ده ذهبوا الى اكثر من هذا. قال لك حتى لو ما لقيتش حاجه انت شاكك فيها، ايه اكتر ارياس تعمل؟ البايفورم فوسا، خد منها بايوبسي حتى لو سليمه في نفس ناحيه الليمف نود. خد بايوبسي من البايفورم، خد بايوبسي من التونسل، ولدرجه بيقولوا يشيل التونسل بس ده كلام قديم شويه. خد بايوبسي من الفوسا وفوسومولا على نفس ناحيه الليمف نود ميتاسيس. تمام؟ يبقى اذا بان اندوسكوبي. كلمه بان اندوسكوبي دي هتتكرر مرتين في المنهج. المرتين كنت بدور على كانسر. ليمف نود ده الاوكالت برايمري. كذلك لو يونيلاترال فوكال كورد باراليسيس، مش عارف مين اللي ضغط على كارنت لارنجيال نيرف، يا ترى كانسر هنا ولا كانسر هنا ولا كانسر هنا، يبقى بعمله بان اندوسكوبي واشوف انهي اريا اللي فيها كانسر وضغط على النيرف بتاع الفوكال كورد. يبقى بان اندوسكوبي هتتكرر مرتين في المنهج. انت مدوخ نفسك كل ده ليه يا دكتور؟ لان بالحمرا دي avoid removing the neck mass before discovery of the primary. ليه بقى؟ علشان اول كلمه spillage of malignant cells ورسمناها. تمام؟ دكتور دلوقتي نرجع للرسمه اللي كنا راسمينها. انا قلت ما ينفعش تشيل دي من غير ما تعرف البرايمري علشان تشيل الاثنين انتوتو، بيسموه توتال بلوك انتوتو. طيب دي نمره واحد. نمره اثنين، لو انا هشيل الليمف نود دي، ليمف نود ميتاسيسز، هعمل لها عمليه اسمها راديكال نيك ديسكشن. لو انا عرفت البرايمري هفتح واي شيب، وفي ناس بيفتحوا اتش شيب وهكذا، لها كذا اكسشن. طيب يا دكتور لكن لو هتشيل ليمف نود انت مجرد هتفتح فيرتيكال او هوريزونتال كده في الجلد وتروح داخل شايل الليمف نود وتقفل. الرقبه اهي مثلا فتحت انسيجن اهو وبعت الليمف نود دي بعد ما شلتها لبتاع الباثولوجي. بتاع الباثولوجي قال لك ايه؟ الليمف نود دي عباره عن مثلا لارنجيال كارسينوما، هي قسم الكانسر لارنكس. يبقى لازم ادخل عين تاني اسبوع اعمل له راديكال نيك ديسكشن مع ريموفال لللارنكس. يبقى لازم اعمل واي شيب او اتش شيب على حسب اذا الانسيشن بتاع الاسبوع اللي فات اتقابل مع الانسيشن بتاع الاسبوع ده، وبالتالي بقى في ويكنس في الجلد. مش ده كان مقطع الفاسكولاريتي وده كمان هيقطع الفاسكولاريتي، فما يحصلش ووند هيلينج كويس، مفيش فاسكولاريتي. حد هيعترض يقول لي دكتور طب ما من البدايه اعمل انسيشن كانه راديكال نيك. في ناس بيعملوا كده، بس في حاجه، انت دلوقتي فاتح الجرح النهارده قطعت الفاسكولاريتي، حصل ريفاسكولارايزيشن وبعد اسبوع 10 ايام دخلته تاني قطعت نفس الجرح، برضه الهيلينج هيبقى باد لانك قطعت الفاسكولاريتي. يبقى يور انسيجن ويل انترفير مع الانسيجن اوف راديكال نيك ديسكشن ليتر اون. يبقى دي تاني واحده. تالت واحده، لو دكتور الباثولوجي بعد ما شلتها اوبن بايوبسي قال لك دي سكوما سيل كارسينوما مش ادري ولا بابيلاري، ده سكوما سيل. طب ما كل الهيدن درين كانسر سكوما سيل، النيزوفارينكس سكوما سيل كارسينوما، الاوروفارينكس سكوما سيل كارسينوما، اللارينكس الهايبوفارينكس سكوما سيل. اذا
لو الليمف نود دي طلعت سكوما سيل هو ما قالكش جاب منين، لان كل الهيدن درينك سكوما سيل. اخر حاجه العين جاي لك يشتكي بايه؟ بديك سويلنج. طيب انت شلته له، انت شلت له النيك سويلنج ده، تمام؟ يا دكتور انا بشتكي بالحته دي بقالها قد ايه؟ شهرين ثلاثه. تكبر؟ توجعك؟ لا. وحسست عليها لقيتها ناشفه، عملت لها فابريشن. دخلت اوضه العمليات شلتها اوبن بايوبسي، وده غلط. العيان اديته احساس ان هو خاف. انا رايح للدكتور اشتكي بدي، هو شالها لي. لا الدكتور قال له ايه؟ لا خلي بالك ده انا لسه هحللها وممكن يبقى في برايمري هو اللي بعتها، انا ما بشتكيش بحاجه. الدكتور ده منصوب عليا ولا ايه؟ اذا اديته احساس كاذب بالامان، فول سنس اوف سكيورتي، فول سنس اوف سكيورتي. ولو عيان جاي بالذات وما يعرفش يعني ايه برايمري ويعني ايه سكندري، تمام؟ يبقى اذا لهذه الاسباب ما تعملش اوبن بايوبسي. على فكره هي دي فايندنج اسبيريشن بايوبسي، سرنجه وبيدخلها وبيشفط، سرنجه وبيدخلها وبيشفط. احساس كاذب بالامان. انا عايز اخد السمولينج والسليب ابنيا وبعد كده الاوبريشن. انا رايي نمشي ده احسن. السيمبتومولوجي بعد ما نخلص كل برانش وعايزين الدكتور احنا ليه الاول ما عملناهوش بيت سكيب؟ مش هخص كل حاجه، مين اللي قال مش هخص كل حاجه؟ مكلف ومش موجود في كل السنترز ومش هخص كل حاجه. هو فايندنج الاسبريشن بايوبسي من احسن حقيقه. فكرني بالطلبه بدايه اختراع الام ار اي. فاول ما اخترعوا الام ار اي انا لا انسى دكتور مش فاكر فيسيولوجي او اناتومي بيقول لنا دلوقتي بره بيتكلموا في امريكا على الام ار اي وما كانش لسه جه مصر. بيقول ده شعاع هيبين لي ده كانسر ولا لا؟ هو طلع كلام فارغ، لا ما بيبينش، مش للدرجه دي. السيمتوماتولوجي بعد كل اورجان بناخد كلمه سيمتوماتولوجي، تمام؟ ايه السيمتومز اللي ممكن تيجي من الاير؟ ايه وظيفه الاير؟ السمع، يبقى تقول لي سمع، ديفنس، تينيكس، ديسنشارج، سيمتوماتولوجي اوف ذا نوز، نيزل اوبستراكشن، ديسنشارج، ابستاكسس، سيمتوماتولوجي اوف ذا لارينكس، هورسنس، رايبور، سيمتوماتولوجي اوف ذا فارنكس، ديسفيجيا، صعوبه بلع، الفارنكس والاسوفاجس، ديسفيجيا، هناخدها في الاسوفاجس ودي اهم حاجه في الاسوفاجس تقريبا، اهم موضوع صعوبه البلع، ديسفيجيا. نيجي بعد كده سنورنج وسليب ابنيا. دكتور السنورنج والسليب ابنيا مش سيمتوم اوف ذا فارنكس بس، ده اي انسداد في نفس، سيان نوز او فارنكس تعمل شخير. سنورنج شخير، ابنيا اختناق، توقف التنفس. لو باباك او مامتك تخان في البيت بص له وهو قاعد قدام التلفزيون ولما يروح عليه نومه تلاقيه عامل كده، هو ده الشخير. وبعدين مره واحده الشخير اتقطع وتلاقيه راح عامل كده، ايه ده؟ خنق صحي. خلي بالك من حاجه، في مره مش هيصحى هيموت، لان السنورنج من ضمن اسباب السنورنج والسليب ابنيا من ضمن اسباب الصدى الذاتي، تمام؟ هنقول هو صحي ليه وهتفهم هو بيموت ليه بعد كده. السنورنج والسليب ابنيا من ضمن اسباب الصدى الذاتي، خلاص؟ ده السنورنج. في تروريس ريحه بقه وحشه، تريزمس، الشو قافش، لوك شو. السنورنج والسليب ابنيا هتتحكوا كتير في الموضوع ده، لكن الحقيقه الموضوع ده سوشيال بروبلم كبير قوي. الراجل الغلبان ده شوف كرشه عامل ازاي، راجل فيه كل دماغ بيشخره. اتحداك لو جبت لي واحد فيه ما بيشخرش، لازم يشخر، لان الدهن مترسب زي ما هو مترسب تحت الجلد مترسب في الايروي، تمام؟ زي ما تلاقيه ماشي ملصلص وجسمه عمال يلغلط
كذلك السوفت بالك والقرن بيس عماله تلخبط. اللخبطه دي هي صوت الشخير فايبريشن. قول لي هو ليه حصل برويق او ميرمر في الهارت؟ في البلاد شانل ضاقت فحصل فايبريشن. الفايبريشن بتاع الدم جوه الفاسكولاريتي عملت صوت. نفس الكلام الايروي ضاق فالهواء عمال يشخلل فايبريشن طلع صوت شخير. تمام؟ هي نفس القصه. فاي واحد تخين لازم يشخر. الكومنست كوز اوف سليب ابنيا في الادلت اوبيزيتي. لكن لو قال لك لارج اوفيلا سوفت بالك طب ما هي اوبيزيتي. طب ما الاوبيزيتي الدهن اترصد في اليوفيلا والسوفت بالك وهكذا، وبالتالي سقط من الدهن تقل عمال يشخلل. خلاص؟ طيب الراجل الغلبان ده ابو كرش ده اللي هو عنده اوبيزيتي شويه، مراته كل شويه تقول له انت بتشخر وانت نايم، انت بتشخر وانت نايم. الراجل تعب نفسيا، قال لك اطلع انام في الصاله. قعد يشخر في الصاله. بناته سمعهم الاوضه بتاعتهم بالليل. ده كومن قوي. راحوا جايين له الصاله وقعدوا يسجلوا له، ولما صحي من النوم واخدينها بتريقه وده. بص يا بابا انت كنت بتعمل ايه بالليل؟ طبعا الشخير ده يا جماعه كل شويه يتخنق كل شويه بتاع، ده هو بيعد الثواني عشان النهار يطلع متخيل انه هيموت. الابنيه دي خنقه. تمام؟ ولاده واخدينها بتريقه، لكن هي مشكله كبيره. رئيس امريكي سابق في الخمسينات، في الاربعينات والخمسينات، الحقيقه كان قبل ما يمسك رئاسه الولايات المتحده السمولنج بتاعه كان 40 ديسيبل صوته، 40 ديسيبل اللي هو صوتي انا ده وانا بتكلم معاه. لما واحد يبقى قاعد في الاوضه اللي جنبي في الفندق يسمع 40 ديسيبل، يعني هو قاعد في اوضه ومقفول عليه. تمام؟ نزيل فندق، الاوضه اللي جنبيه تطفش لدرجه كان بيعمل مشاكل في الفنادق لما كان بينزل. تخيل، ده حاجه مشهوره جدا. السمولنج والسليب ابنيا ده يا جماعه ما كانش موضوع طبي خالص، ده كان تريقه زيكم كده. تيجي لك ام العياده يقول لك ايه؟ الواد ده دكتور عنده كذا وكذا وكذا، الواد شكله سنورر وادينويد فيشس وداخل لك عامل كده وتخين. تقول لها الواد ده بيشخر وهو نايم؟ تقول لك مش موضوعنا يا دكتور، ايه يعني بيشخر؟ ما باباه بيشخر وعيلته كلها بتشخر سوسويه. لا يا ماما، الشخير ده مرض. الناس كلها كانت فاكره الشخير ده حاجه رفاهيه، لا طبعا. جه واحد اسمه تشارلز ديكنز، ده كاتب انجليزي، عمل حاجه اسمها بيكويك بيبر، واتعملت مسرحيه بعد كده. الراجل ده كان اديب ما كانش طبيب. تمام؟ اكتشف حاجه، اكتشف ان كل الناس التخان القصيرين بيشخروا. اي واحد تخين قصير لازم يشخر. لدرجه في المسرحيه بتاعته من 100 سنه، المسرحيه بتاعته بقى لها 100 سنه اللي هو القصه بيكويك بيبرز. تمام؟ فالراجل التخين القصير ده كان كل شويه في المسرحيه يميل على الحيطه ويعمل كده. ايه ده؟ فالدكتور كان قاعد قال الله، ده فعلا اي واحد تخين قصير بيعمل كده. يعني الراجل الاديب هو اللي مثلها سبحان الله، وهو اللي قال كل التخان القصيرين بيعملوا كده، فجذب انتباه الدكاتره الى ان ده مرض. التخان القصيرين الايروي بتاعهم ضيق، الدنيا اترصت جوه، فعمل شخير. تمام؟ ومن هنا دخل موضوع السنورنج والسليب ابنيا في الطب. كان قبل كده ده موضوع عادي جدا. ايه يعني؟ it takes after his father. ده طلع لباباه، ده طلع لمامته، وهكذا. لا دلوقتي ما عادش حاجه اسمها طالع. الشخير مرض معناها انسداد في الايروي. لو اللارنكس ده يعمل سترايدور، السترايدور. اما لو النوز او الفارنكس يعمل سنورنج، السنورنج في فرق. ده سؤال شبهه بيتسال. ايه الفرق بين السنورنج والسترايدور؟ السنورنج والعين نايم، السترايدور نايم او صاحي لان ده لارنكس وتراكيه. تمام؟ السترايدور هاي بيتشد رفيع، اما السنورنج لو بيتشد تخين. ايه الفرق بين السنورنج والسنورتنج؟ السنورتنج الكلمه الوحشه اللي بتتعمل في الشارع فولانتري، اما السنورنج انفولانتري وانت نايم. اشمعنى وانت نايم يا دكتور الشخير بيجي؟ لان وانت نايم بيبقى فيه هايبوتونيا في المصل هايبوتونيك، وبالتالي بتفايبريت مع الايروي مع النفس. اما وانت صاحي الطول بتاع المصل قوي، وبالتالي مش بتشكل مع الهواء. طيب يبقى اذا السنورنج abnormal noise، صوت غير طبيعي، دوشه غير طبيعيه تحدث اثناء النوم.
عشان هايبوتونيا. تمام؟ abnormal noise produced during sleep due to vibration of redundant tissues في الاوروفارynx and oral hypopharynx. ده الشخير. تمام؟ يعني ايه ابنيا؟ لا مش عارف اسمعه له. صوت شخير. عايزين نسمع خالص يعني. يعني ايه ابني يا اولاد؟ توقف التنفس على الاقل 2 سكند، كده سؤال بيسيبه قبل كده. على الاقل 2 سكند. بصوا بقى، في بين الانسبيريشن والاكسبيريشن جاب. الجاب دي ما تعتبرش ابني. لو وصلت ل 10 ثواني مفيش تنفس، دي اسمها ابنيا. توقف التنفس فور اتليست 10 سكند. اقل من 2 سكند اسمها هايبوبنيا. هايبوبنيا لو اقل من 2 سكند هايبوبنيا. يبقى ابنيا 10 سكند. اقل من 10 سكند هايبوبنيا. تمام؟ يعني ايه كلمه ابنيا اندكس؟ النمبر اوف ابنياز بير اور سليب. ده الابنيا اندكس. النمبر اوف ابنياز بير اور سليب. غيروها حديثا وسموها ابنيا هايبوبنيا اندكس. حاجه مشهوره جدا. في عندنا مناقشه رساله ماجستير يوم الاحد في العاده الخارجيه عن السبوري والسليب ابنيا. ده موضوع مهم جدا. تمام؟ ابنيا هايبوبنيا اندكس. ايه الابنيا هايبوبنيا اندكس؟ النمبر اوف ابنيا اند هايبوبنيا بير نايت. تمام؟ او اكتبها بير اور سليب وخلاص. بير اور سليب. يبقى نمبر اوف ابنياز زائد النمبر اوف هايبوبنياز بير اور سليب. ده الابنيا هايبوبنيا اندكس. اما الابنيا اندكس النمبر اوف ابنياز بس. حاليا بيحسبوها ابنيا هايبوبنيا اندكس، ما عادوش بيحسبوها ابنيا اندكس. ولكن برضه لازم تعرف الابنيا اندكس يعني ايه. دكتور، يعني ايه سليب ابنيا سندروم؟ يعني ايه واحد عنده سليب ابنيا سندروم؟ يعني مور ذان 30 ابنياز ب 7 اور سليب. ايه ده؟ هو معقول الواحد يتخنق اكتر من 30 مره في الليله؟ ما هو 7 اور سليب اللي هي ليله النوم 7 ساعات. طيب اكتر من 30 مره بيتخنق؟ يا جماعه ده موضوع متعب نفسيا جدا. ده طول الليل عمال يتخنق ويصحى، طول الليل عمال يتخنق ويصحى، يتخنق ويصحى. ده لا يعرف يروح الشغل ثاني يوم، ولا يعرف يجي الكليه، ولا يعرف يذاكر، ولا بيعرف يفكر. مخه مش معاه لان ما بينامش كويس، ما بيدخلش في ديب سليب. وبالتالي انت عارف يعني ايه 30 ابنياز بير 7 اور سليب؟ الابنيا 10 ثواني. 30 في 10 ب 300 ثانيه، ب5 دقائق. 300 ثانيه يعني 5 دقائق. تمام؟ وبالتالي هو مخلوق 5 دقائق بس انتربت طبعا، مش كونتينيوس. ده حاجه متعبه نفسيا جدا. تمام؟ يبقى سليب ابنيا سندروم لما يكون العيل بيتخنق اكتر من 30 مره في الليله. دكتور، انواع الابنيا. ايه انواع الابنيا؟ سنترال ابنيا لو واحد مبدع او حادثه عربيه وريسبيراتوري سنتر بريست او باربيتوريك بويزنينج او مورفيا او حاجه، يحصل ريسبيراتوري سنتر ديبريشن. هو الريسبيراتوري سنتر ده وظيفته ايه؟ يدي اوردر للتركوستال والدايفرام اللي هو الريسبيراتوري ماسل توسع الثراسيك كيج، تعمل نيجاتيف بريشر فيروح الهواء داخل. لو الريسبيراتوري سنتر ديبريست هيدي اوردر؟ لا. يبقى اذا يتوقف التنفس بدون حركه في عضلات الصدر، لان عضلات الصدر ما اتحركتش والدايفرام. دي السنترال ابنيا لما يبقى حاجه سنترال ريسبيراتوري سنتر ديبريست. اما بريفرال، وكلمه بريفرال اتلغت وسموها اوبستراكتيف، بس هي اصلا اسمها بريفرال. اوبستراكتيف. ايه الاوبستراكتيف دي؟ يعني الريسبيراتوري سنتر شغال، ده حاجه بريفري. في البريفري هي المشكله. الريسبيراتوري سنتر شغال وادى اوردر للانتركوستال والدايفرام تفتح. فتحت في انسداد. تمام؟ وبالتالي العيان بتاع الاوبستراكتيف ابنيا عمال يعافر علشان ياخد هواء ومش عارف في اوبستراكشن. بالظبط لما تيجي تخرج واحد وانت بتخرجه بايدك كده تلاقيه الايفورت بتاع المصل والدايفرام زايد،
بيحاول يعافر علشان ياخد هواء، ده هيموت. ده لو هيموت من الابني وهو بيعافر علشان ياخد نفس، اللي هو الاوبستراكتيف. تمام. اما السنترال هيموت بلا حراك، مفيش حركه في الانتركوستال والدايفرام، ما جالهاش اوردر. تمام. وبالتالي اتخنق سايلنت مات. اسمه سنترال بريست. اما ده بالعكس، ده في انكريز ريسبيراتوري ايفورت، ده اوبستراكتيف. ممكن ميكس ده دكتور ممكن تقول ليه مره سنترال ومره اوبستراكتيف. تمام. على فكره الموضوع مهم جدا. بيدرسوه بتوع الاي تي، بيدرسوه بتوع الشيست، بيدرسوه بتوع النيورولوجي، بيدرسوه بتوع الاطفال. يعني انا لسه ناشر بحث الاسبوع اللي فات في انجلترا عن الاوبستراكتيف سليب ابنيا في الداون سندروم بيشنت. الاطفال اللي عندهم داون سندروم دول لو ليك حد قريبك كلهم عندهم سونيك سليب ابنيا، لدرجه دكاتره الاطفال فيهم خطا ان دي فيتشر داون سندروم. لا، ده علشان الداون سندروم بيبقى فيه لارج تانج عامل ايروي اوبستراكشن معايا. شوف الصوره دي كده، ده النورمال ايروي. الهواء يدخل من النوز، يدخل من الماوس ولا يفرق معايا. المفروض يدخل من النوز، نيزوفارينكس، اوروفارينكس، لارينكس وتراكيه. تمام. حصل انلارجمنت في السوفت بلد في التانج بيز، الايروي ده بدا يفايبريت، هو ده صوت الشخير. اول ما يقفل كومبليت هي دي الابنيا. يعني اذا عمال يعمل ده بارشال اوبستراكشن. اول ما قفل كومبليت اتخنق ابنيا، راح صاحي مره واحده. ممكن ما يصحاش تبقى صدى الدم. اسباب الاوبستراكتيف سليب ابنيا يا جماعه، كلمه كوزس اوبستراكتيف سليب ابنيا هي كوز اوف سنورنج، ما يفرقش معايا. يعني لو سالها لك كوز اوف سنورنج او كوز اوف اوبستراكتيف سليب ابنيا حاجه واحده. انا مش بتاع نيورولوجي يا دكتور، انا ماليش دعوه بالسنترال، انا ليا دعوه بالاوبستراكتيف اللي هي البريفرال. تمام. ايه الاسباب بتاع السنورنج والاوبستراكتيف سليب ابنيا؟ يا النوز اتقفلت يا الفارنكس اتقفل، بارشال اوبستراكشن. تمام. النوز اتقفلت، ما هو لو اللارنكس او التراكيا سترايدور ده حاجه ثانيه. تمام. وده جه سؤال السنه دي، كوز اوف سترايدور ده حاجه ثانيه. احنا بنتكلم على السنورنج والسليب ابنيا. بايلاترال نيزال اوبستراكشن، لازم المناخير تتسد على الناحيتين علشان تشخر، لدرجه اي حد عنده شخير، الناس العاديه يقول لك ايه اصل عنده لحميه، مش شرط، ولكن الناس العاديه بتقولها كده. بايلاترال نيزال بريفاي. دور لي على اسباب البايلاترال نيزال اوبستراكشن. بايلاترال نيزال بريفاي، نيزال باكي. الحقيقه انا كل ما اجي اشرح الموضوع ده افتكر واحد صاحبي، هو كان صاحبي الحقيقه ومش موجود دلوقتي في مصر. الراجل ده عمل عمليه ديفيتد سيبتوم لعيانه كانت اوبيز قوي، بس هو علميا كان ضعيف الحقيقه. فبعد ما عمل لها ديفيتد سيبتوم بعد اي عمليه نوز لازم نحط نيزل باك حشو اللي هو فتيله جوه المناخير. ليه؟ علشان ما يجيش دم. نسيب الفتيله دي يومين وبعد يومين بيتشال يكون الدم واقف. فهو الراجل ده كان بخيل قوي والله لا انساه. فاحنا المفروض طول ما انت عامل عمليه نوز وحاطط باك، يا اخي بايت العيان في المستشفى اليومين دول لغايه ما تشيل له الباك وبعد كده يروح بيته. لا، هو روح بيتهم من اول يوم. كانت واحده ست وروح بيتها من اول يوم، ماتت في نفس اليوم مع انها طلعت من عمليات زي الفل. ازاي؟ اتخنقت، اوبيز، عندها دهن كتير، عندها لارج يوفي لو شفت بلد وفانج بيس. تمام. وعمل لها نيزل باك قفلها اكتر، ماتت. تمام. اذا النيزل باكي ممكن يخنق. ديفيتد سيبتوم اس شيب قفل الناحيتين. بايلاترال لارج تربلنت كرونيك هايبرتروفيك راينايتس. تمام. فارنجيال اوبستراكشن. ايه الكومنست كوز اوف نيزو فارنجيال اوبستراكشن؟ ايه الكومنست نيزو فارنجيال ماس؟ ادينويد في الاطفال. فاكر الادينويد كتبنا بالعربي جنب ايه؟ الطفل المشخر، هو ده سنورنج. تمام. لارج ادينويد. ايه السكند كوز؟ لارج تونسل. ده كان سؤال ام سي كيو الراوند اللي فات. مين اللي كان في ثالث راوند؟ مين اللي كان في ثالث راوند؟ ولا واحد فاكر السؤال ده؟ ام سي كيو. الكومنست كوز اوف بيدياتريك اوبستراكتيف سليب ابنيا. بالمناسبه انا اللي كنت حاطط السؤال ده زمان من 10 15 سنه لما عملوا بنك الاسئله. كلمه بيدياتريك انا مش فاكر كتبها بيدياتريك ولا تشيلدرن. كلمه بيدياتريك يعني اطفال، عشان انتوا لسه ما وصلتوش سنه 5. الكومنست كوز اوف بيدياتريك اوبستراكتيف سليب ابنيا او سنورنج ادينوتونسيلر هايبرتروفي.
فوتونز. تمام؟ لارج سوفت بلد اند يوفيلا. لارج بلد ويوفيلا عمال يركب مع الهواء اللي هو الاوبيز. ماكروجلوسيا واحد لسانه كبير زي الداون بيشنت ترايزوميتوز 1. تمام؟ واي واحد لسانه كبير. وهنا لا ننسى الراجل الله يسامحه بقى بتاع مجلس الشعب اللي كان لسانه طويل مات. تمام؟ اللي كان كل شويه ينام في جلسات مجلس الشعب، كان لسانه كبير قوي كاركترستيك، والكاميرا تجيب عليه لو انتوا فاكرينه من حوالي 10 سنين مثلا. كان وعملوا له عمليه في لسانه على فكره في فرنسا، شالوا حته من لسانه وفضل يشخر بره. ده اللي هو ماكروجلوسيا لارج تانج، فبيدخل مع الهواء. مايكروجناثيا سمول مانديبل جماعه الانجليز، وفي سندرومز معينه المانديبل بيبقى راجع لورا. مايكروجناثيا او ريتروجناثيا، المانديبل راجع لورا، فمضايق الاير واي وراه. طبعا ده علاجه ايه؟ تكسروا المانديبل وتشدوا على قدام وتشدوا الفون علشان ما يرجعش. تمام؟ يبقى اللي هي مايكروجناثيا او ريتروجناثيا، ضايقات الاير واي وراه. فارنجيال تيومر، ميزو فارنجيال تيومر، اورو فارنجيال تيومر، هايبو فارنجيال تيومر، وضايق الدنيا. معايا؟ كل ده يعمل سكورينج وسليب ابنيا. دكتور بص كده بيبين لك اليوفيلا والسوفت بلد. ده الهارد بلد، ده السوفت بلد، ده التانج بيس. معايا؟ ده النورمال. خلي بالك لما الراجل يتخن والدهن يملاه بص عمال يكبر ويطول وده يكبر، فهيقفل الاير واي، زنق الهواء، فشكل مع الهواء. معايا؟ الى الان سمورينج. اول ما يقفل كومبليت ابنيا. الفايبريشن ده هو اللي بيعمل سمورينج. السمورينج زاد. ايوه هي دي الابنيه بقى، خلاص دي الابنيه اتخلق. الكلينيكال بيكتشر بتاع السمورينج والسليب ابنيه. على فكره السمورينج والسليب ابنيه ده سيمبتوم نوت ديزيز. الديزيز هو اللي بيسبب السمورينج والسليب ابنيه، ده سيمبتوم. بس في كاركترستيك فيتشر لعيان الشفيق. ايه كاركترستيك فيتشر؟ اولا اللي بيشخر ده ينام يشخر يتخنق يصحى، ينام يشخر يتخنق يصحى، ينام يشخر يتخنق يصحى. ايه ده؟ ده مش ليله دي، ده تعب نفسي رهيب يا جماعه. ما تاخدش الموضوع بتريقه لو باباك او مامتك بيشخروا في البيت وتقعد تتك، ده بالعكس، ده مش بمزاجهم السيمتوم دي. يعني هما بيطلعوا الصوت المزعج ده مش بمزاجهم. سنورينج شخر، ابنيه اتخنق، الراوزر يصحى. هو صحي ليه؟ لما اتخنق ايه اللي عرف الدم؟ السي او 2. السي او 2 بيعمل ايه في الريسبيراتوري سنتر؟ ستيميليشن، راح صح. هيجي في مره ويحصل ادابتيشن للريسبيراتوري سنتر، الريسبيراتوري سنتر يتعود على كده فيروح ميت. خلي بالك يروح ميت. تمام؟ وبالتالي العيان سنورنج ابنيا الراوزر بتزيد لما العيان ينام على ظهره. اشمعنى؟ لان الطنج بيقع على ورا فيسد الاير واي. وقلنا الراوزر سببه ايه؟ طيب غير السنورنج والابنيا والراوزر بقى بنقول هايبرسومنيا باي دي او هايبرسومنيلنس. يجي المدرج ينام ليه؟ لانه ما نامش كويس، برضه هينام ويقعد يتخنق ويصحى. تمام؟ ما خدش كفايته من النوم بالليل، يبقى هايبرسومنيا باي دي، هيروح الشغل نايمان. مورنينج هيدك، يصدع الصبح، ما عندوش تركيز، لوس اوف كونسنتريشن. كلام مهم قوي. اسال اي واحد بيشخر هيقول لك انا عندي كل ده. تمام؟ نوكتورنال انيوريسيس، يعملها بالليل على نفسه وهو نايم. ليه؟ زي ادينويد. انكريز بريشر تو جيت اب. مفيش حاجه هتصحيه غير الخنق، هو اتعود على كده. مفيش حاجه هتصحيه غير الشديد القوي. تمام؟ لانه مش نايم كويس، وبالتالي ديزاير فور موتيفيشن مش هيصحيه. هايبر تنشن، ضغطه يعلى. ليه؟ الله، هو السمورنج والسليب ابنيا ده مش عنده هايبوكسيا؟ ما عندوش اكسجين كفايه. طيب يعني عنده كميه الاكسجين في دمه قليله. مين الاهم؟ الكور اوف ذا بودي ولا البريفري؟ الكور، فيحصل فازو كونستريكشن في البريفري علشان تحافظ على شويه الاكسجين. معايا؟ اسمها ايه دي؟ انكريز بريفرال ريزيستنس، وبالتالي الضغط يعلى.
الضغط يعني. تمام؟ ليه؟ علشان انكريز ذا بريفرال ريزيستنس. يبقى عيانين السونيك والسليب ابنيا ممكن يجي لهم الضغط، ولو عندهم الضغط هيزيد اكتر. هايبرتنشن، امبوتنس. هل هي ريليتد يا دكتور للانكريز ذا بريفرال ريزيستنس؟ لان الجينيتاليا من البريفرال اورجانز، تمام؟ وبالتالي انت عارف الدايركشن ده عباره عن انجورجمنت في البلاد فيسل. طيب خلاص يا دكتور، في فاز كونستريكشن في البريفري وبالتالي يجي امبوتنس، ده واحد من الاسباب. في ثيوري ثانيه بتقول ايه؟ سايكولوجيكال، لان العيان ده حاسس انه هيموت في اي وقت وبالتالي عنده سايكولوجيكال بروبلم. الست دي قرفانه من جوزها علشان بيشخص، تمام؟ مش جاي لها نوم. على فكره انتوا كلكم فاكرين فيلم امتحان الخلع، مع اني ما اتفرجتش عليه خالص بس عارف قصته. فالست بتطلب الطلاق لو جوزها بيشخر، والراجل بيطلب الطلاق لو مراته بتشخر، ده طبيعي. ما تقوليش كل واحد ينام في اوضه، ده هي دي بدايه الطلاق. معايا؟ يعني هي دي بدايه الطلاق. انت اللي عودت مراتك من البدايه انك تنام في نفس الاوضه. فالست دي قرفانه من جوزها الحقيقه، وبتبص له بصه بص نظره قرف على عينيها. الحياه كاركترستيك قوي. الست دي شوف قد ايه نظره الفرح عليها بعد ما جوزها اتعالج. فعلا يعني بص النظره عايزه تلف على وشه. تمام؟ تعالوا نشوف عايز الاكزامينيشن بقى يا جماعه. لا في دي حمراء. بقول لك السيفيريتي اوف سكورنج عند الابنيا بتزيد لما ينام على ظهره. بالاوبيزيتي لما يكون تخين الدم بيقفل الاير واي. بالالكول لان الالكول بيعمل هايبوتونيا في المصل واسمها سنتر ديبريشن. تمام؟ وبتزيد بالسيديشن، نفس كلام الالكول والسيليتس لانه بيعمل اسمها سنتر ديبريشن. مش كل واحد بيشخر يجيله ابنيا، ده في السيفير كيسز بس. معايا؟ لما تيجي تكزامن انت كدكتور انف واذن لازم تعرف العين ده بيشخر من قبل ما ينطق. واحد داخل لك العياده وانت قاعد على مكتبك، راجل تخنه قد كده وطوله 1.5 متر قد كده، تمام؟ ورقبته قصيره وداخل لك وبكرش اول ما قعد، طبيعي ده هو بيشخر وهو صح يا جماعه. لو تعرفوا الناس الكاركترستيك دي يبقى طبيعي لازم يكون بيشخر. اذا ليه كاركترستيك فيتشر، تمام؟ يبقى اولا اوبيز، شورت نيك، اسمه الضغط هتلاقيه هايبرتنسيف، لان السنورنج بينكريز البريفرال ريزيستنس وبالتالي بقى هايبرتنسيف. انا عايز اعرف السنورنج ده ليه؟ اكشف على النوز، اكشف على النيزوفارينكس، اكشف على البروفارينكس، اكشف على الهايبوفارينكس علشان اشوف سبب الكونستراكشن. طيب الانفستيجيشنز انا عايز اعرف ايه الانفستيجيشن. طب انا عارف ان هو بيشخر، انا عايز اعرف بيشخر ليه، السبب، الانسداد فين، نوز، نيزوفارينكس، بروفارينكس، هايبوفارينكس. تمام؟ هعمل له حاجه اسمها التيفالومتريك ستادي. يعني ايه التيفالومتريك ستادي؟ اكس راي، سي تي، تمام، ام ار اي على الهيد والنك علشان اشوف مجرى التنفس ضيق فيه. التيفالومتريك ستادي بيقيسوا ميجرمنت للاير واي معايا بريديولوجيكال ميثود. ده التيفالومتريك ستادي. الحقيقه التيفالومتريك ستادي ليها تعليق عليها ليك وحته ليك ومالكش دعوه بالانفلونزا. ان التيفالومتريك ستادي انت بتعملها والعين صاحي. وبالتالي طالما العين صاحي ممكن تديلك فورس امبريشن ان الاير واي واسع، لان هو صاحي الطول بتاع العضلات قوي فالاير واي مفتوح، وهو نايم في هايبوتونيا مقفول. ما عرفتش الانسداد فيه. معايا؟ ده التيفالومتريك ستادي. لكن ممكن تعرفك لو في تيومر او حاجه. فليكسابل نيزوفارينجوسكوبي هو ده المنظار، فايبر اوبتيك تيوب اهي فليكسابل، وادخل المنظار في النوز اشوف لو في نيزل ماسز، نيزوفارينكس، تمام؟ اسمه نيزوفارينجوسكوبي، اوروفارينجوسكوبي، هايبوفارينجوسكوبي. هو بنكبه وابص او اوصله بالكاميرا. معايا؟ ده الفليكسابل نيزوفارينجوسكوبي. طب يا دكتور ما انت عامله هو صاحي برضه، يعني اذا ما وركش الانسداد. طب ينفع اعمله والعين نايم؟ دلوقتي بعمله هو نايم، ما اعرفش ازاي بستعبطه يعني. ده انا لو حد لمس مناخيري لازم اصحى. يقول لك لا اعمله هو نايم، شغل الاورطه بتاعه. ده بيديله سيديشن علشان ينام،
طب ما انت لو اديت سيديشن معاه نورمال هيشخر لان فيها هيدروفوليا في المصل معاه. فدي حته ديبيتابل جدا فيها اختلافات. فقال لك ايه؟ خليه يشخر وهو صاحي. ازاي يا دكتور يشخر وهو صاحي؟ نوعين يعني كنا بتقول للعيان شخر ازاي يعني؟ فحط له المنظار في مناخيره وانت بتبص واقفل له مناخيره وانت مدخل المنظار جواه وخليه يشفط على جوه هو قافل بقه ومناخيره. اكتر حته كولابسد يبقى هي دي اللي بتشخر. ايه ده؟ انا بفكرك بايه؟ بالفلسفه بس العكس. سد مناخيرك وانفخ بتاع الودن بتاع الاير. سد مناخيرك وانفخ فلسفه تنفخ الاستيكا تيوب. هنا بقى اسد له مناخيره. عين انا معترض، انا بخلي العين هو اللي يسد مناخيره بايده بصراحه، بعرف امسك مناخيره. فهو المفروض بقول لك الدكتور هو اللي يسدها ما اعرفش ليه. والله كنت كده. هو المفروض تقول له سد مناخيرك وتحط له المنظار واشفط. ده مولرز مانوفر اسمه مولرز مانوفر. مولر عكس فالسالفا. مولر عكس فالسالفا احفظ. تمام؟ راينو مانويتري. ايه راينو مانويتري ده؟ بص ده النوز اهو. جهاز بيضخ اكسجين بقوه، تيار هواء بالقوه. تمام؟ وبيستقبل الهواء اللي اترد. تمام؟ يشوفوا مشي مسافه قد ايه. يا ترى ترد من هنا يبقى الاوبستراكشن هنا، ولا ترد من هنا يبقى الاوبستراكشن هنا، ولا ترد من هنا يبقى الاوبستراكشن هنا، وهكذا. اسمه راينو مانومتري. بيقيس الميزل ريزيستنس، المقاومه بتاع النوز فين؟ النوز والنيزوفارينكس. راينو مانومتري. ودلوقتي في حاجه اسمها اكوستيك راينو مانومتري اللي هي ايه؟ بيدخل صوت ويشوف اترد منين. معايا؟ يبقى راينو مانومتري او اكوستيك راينو مانومتري. اخر واحد بقى اللي هو بيقول لي كل حاجه وسع ده انا بتاع الشخير. بولي سومنوجرافي. طبعا دلوقتي كل مستشفى طالعه جديده عامله اوضه كده ومسميها سليب لاب، معمل الشخير او اوضه الشخير. طبعا احنا عندنا كذا سليب لاب في القصر العيني. اول ناس عملوا سليب لاب الانف والاذن. دلوقتي موجود في الشيست، موجود في النيورولوجي، موجود في الاطفال فابوريش. معايا سليب لاب. ايه السليب لاب ده؟ بيجيب العيان ينيمه. المفروض الايثكس بتقول تنيمه اتليست 6 ساعات اللي هي ليله النوم. المفروض 7، هو بيقول له اتليست 6. معاه؟ ويقعد يقيس له 6 حاجات. هو مش المفروض 6 اكتر، بس يعني احنا مخصصينهم في 6. المستشفيات بتعمل ايه بقى؟ علشان توفر وقت بتجيب العيان تنيمه ساعه وتقيس له البارامتر دي وتضربها في 6. طب افرض ما جالوش نوم في الساعه دي، بيدوا له سيديشن علشان ينام. طب ده كده ابورمال سليب، هيشخر حتى لو هو طبيعي. معاه؟ المفروض يا جماعه ينام ليله كامله. تمام؟ هو السليب لاب. وتوصله بشويه توصيلات كده تقيس حوالي 6 حاجات. يبقى البيشنت بيستي انايت في السليب لاب وتميجر الفولوينج. الفولوينج دول اللي هم بيتغيروا لما يتخنق، لما يجي له ابنيا يحصل هايبوكسيا، الهارت ريت يتغير، يحصل اي سي جي تشينجز، الالكتروانكيفالوجرافي يتغير، الاي جي تشينجز، الكترو اوكيولوجرافي كمان او الكترومايوجرافي. الاوكيولوجرافي والمايوجرافي يحصل تشينجز وهكذا. يبقى انا هقيس الاي سي جي، الاي اي جي، الاي ام جي. دي بتقيس الاي ام جي، المنتاليس مصر، واحيانا التبياليس. تمام؟ طيب هعمل اي اي جي، هعمل اي سي جي. كل ده متوصل بشاشه بيسجل طول الليل طول ما هو نايم، ويقول لك الابنيه حصلت الساعه الفلانيه، الدقيقه الفلانيه، السنه الفلانيه، ابنيه ثانيه الدقيقه الفلانيه، ساعه، وهكذا. وبعد الليله يعد لك الكمبيوتر يقول لك حصل كام ابنيس. تمام؟ وكل ابنيه الديوريشن بتاعها قد ايه، وحصل كام هايبوبنيا الديوريشن بتاعها قد ايه. تطلع منهم الابنيه هايبوبنيا اندكس اللي انا قلتها، نمبر اوف ابنيا اند هايبوبنيا بير اور. تمام؟ يبقى اي سي جي، اي اي جي، اي اف جي، بارس اوكسيمتري اهو. اللي بيدخل داخل اوضه العمليات بتاع اي برانش، مشبك بيتحط على الصباع ويتوصل بشاشه يحسب لي الاكسجين ساتوريشن. الاكسجين وقع امتى؟ قل عن 90% امتى؟ في ناس بيقولوا اقل من 92، ده ابنورمال. تمام؟ يبقى اذا البارس اوكسيمتري علشان احسب الاكسجين ساتوريشن. نيزل اند اورال اير فلو اهو. بيحط
بتحط سنسور على النوز والماوس، طول ما انت بتتنفس عمال يفايبريت يتهز، وقف جالك ابني مفيش هواء داخل، تمام؟ يبقى اورال ونيزل سنسور. شيست وابدومينال موفمنت، بتحط حزام على الشيست وحزام على الابدومين، طول ما العين بيتنفس الحزام عمال يوسع ويضيق، تمام؟ يبقى ده نورمال. العيان جاله ابنيا، سجل لي ابنيا اي اي جي واي سي جي واي ام جي تشينجز، والايفورت زايد، يبقى ده اوبستراكتيف ولا سنترال؟ اوبستراكتيف. سجل لي ابنيا ومفيش ايفورت زايد، هنا سنترال، ما اداش اوردر. فاكر الكلمه؟ اذا ده بيديفرنشيت، اللي هو الشيست والابدومينال موفمنت بيديفرنشيت ما بين الاوبستراكتيف والسنترال ابنيا، لان السنترال مفيش فيه انكريز ريسبيراتوري ماسل موفمنت، اما الاوبستراكتيف فيه انكريز ريسبيراتوري ايفورت. ده اسمه بولي سومنوجرافي، سومنو اللي هو نور، جرافي على الرسومات، بولي يعني كتير، بقيس كذا حاجه. الكومبليكيشنز بتاع السنورنج والسليب ابني، انت كنت متخيل ان الموضوع سهل في البدايه وكنت متخيل ان هيعدي كده، لا ده ممكن يموت. بيعمل بالمونري هايبرتنشن، ليه؟ الهايبوكسيا ده مخنوق، تعمل بالمونري سباز وبالتالي تزود البالمونري ارتري بريشر اللي هو نورمال اب تو 30 ملم ميركوري، تمام؟ وفي ناس يقولوا 27. يبقى ده البالمونري هايبرتنشن. دكتور تعمل سيستميك هايبرتنشن، انكريز بريفرال ريزيستنس. 1 و2 عملوا 3 كوربا المونال وهارت فيلير. كوربا المونال ليه؟ هو يعني ايه كلمه كوربا المونال؟ رايت سايد انلارجمنت with or without failure، علشان البولمونري هايبرتنشن، تمام؟ البولمونري هايبرتنشن عمل لي كوربا المونال، وطلع لي كذا حاله فيها كوربا المونال الحقيقه كتير، تمام؟ هارت فيلير من الهايبرتنشن ومن الكوربا المونال. بيرسوناليتي تشينجز، يعني انت متخيل الراجل ده ان مراته قرفانه منه، هو مش حاسس ان مراته قرفانه منه، يعني انت متخيل الراجل اللي طلع ينام في الصاله مراته قرفانه منه، طلع بناته قعدوا يسجلوا له ويتريقوا عليه، مش متخيل؟ يعني انت متخيل ان ده راجل طبيعي؟ ده ايه؟ يا اما هيبقى مطوع جدا وعايز يعيش في حاله لغايه ما يموت، يا اما هيبقى عصبي جدا لانه ما نامش، ما بينامش خالص، تمام؟ انا لا انسى يا اولاد كل ما بشرح في الموضوع ده اهو افتكر القصه اللي هقولها لكم دي، سبحان الله. وانا مدرس مساعد الحقيقه في التسعينات، يمكن نقول سنه 97 او 96، جات لي واحده ست كده طولها حوالي متر وربع، تمام؟ وتخينه قوي، وجوزها جاي معاها، ست كبيره يعني ست وقوره كده ومحترمه. اول ما قعدوا قدامي، طبعا لو انت مدرس مساعد ما بتفتحش عياده بالقانون، انا كنت قاعد في عياده احد الاساتذه بالقانون برضه بالاوامر، فالحقيقه كنت قاعد في عياده احد الاساتذه، فدخل لي الست دي وجوزها، فبص يا دكتور ابيع عفش بيتي وريحنا من شخير مراتي، كلمه متعبه نفسيا قوي، وكأن الست دي ما عندهاش كرامه ولا بتحس ولا بتاع، كلمه متعبه جدا، هي بتشخر بمزاجها، ما بتشخرش بمزاجها، ده مرض. ابيع عفش بيتي وريحنا من شخير مراتي، طبعا كلمه مريحه للدكتور نفسيا جدا، ابيع عفش بيتي. انت بتشتغل ايه؟ ما انت لازم تكون برضه فيك الحته السوقيه اللي هو ايه؟ الماركتنج بتاعتك، هتقول العين كام في العمليه، ما لازم تعرف ده مين اللي قدامك. انت بتشتغل ايه؟ احنا الاثنين مدرسين في الامارات، بس ده حلو قوي. حاجه كويسه. فلا انسى خالص. طيب بعد ما كشفت عليها لازم تخس. بص يا دكتور حاولنا كذا مره وما خسيتش. يعني هنعمل عمليه بس المفروض التخين هترجع تاني، ريحنا شويه يا اخي مش مشكله. ماشي. بنشيل لها حته من اليوم دي لو صفت بالك الحقيقه ونوضب لها الامور بعد ما كانت ملغلطه بتقيلها. الحته اللي بتشخص. فيوم العمليه لا انسى، كان هنا في مستشفى في المانيا. يوم العمليه دخلت العينه، دخلت ودكتور التخدير بينيم وبتاع، وانا قاعد في المكتب عم دكتور التخدير ينادي لي علشان ادخل اشتغل. فلقيت في بنوته اموره قوي كده، بنت حلوه قوي، شعر اصفر وجينز وبتاع،
الشكل ده مش غريب عليا، شفتها قبل كده والله لا انسى، يمكن علشان ما خدتش فلوس مش ناسي. فبقول لها انا شفتك قبل كده، قالت لي اللي جوه دي مامتي. قلت لها انت مين؟ انا شفتك قبل كده. قالت لي انا دكتوره امتياز عندكم في القسم. طبعا انا اتنازلت عن مدرتي، دكتور التخدير خد الضغط، يمكن علشان كده ما بنساش. بس خلي بالك من حاجه، دي ايثكس لازم تحصل، تمام؟ دكتور التخدير خد الضعف ليه؟ لانه الست قالت دلعوني في العمليه. يعني ايه دلعوني في العمليه؟ العمليه دي بتفل جدا، انت بتأيف الفارنكس كله بعد ما كان ملخبط معاه، فطبعا الالم بيبقى شديد جدا. دلعوني دي معناها مخدرات، فدكتور التخدير دلعها على الاخر، ما حسيتش بألم خالص، تمام؟ وبالتالي خد الحقيقه خد كبش فلوس يوم. راجل عليه في قلبه. يعني انا مش فاكر يبقى متعب نفسيا للدكتور برضه. فاميليال ترابل ان ذا فورم اوف ديفورس، ياما الناس اتطلقوا من بعض. طبعا جوزي بيشخر، انا مش طايق اعيش معاه، ده انا هيك على الشخير، ده حاجه ثانيه، خلي بالك معاه اهو. وبالتالي فاميليال ترابل صدم ديث، يموت مره واحده وهو نايم. ليه؟ السوق بتاعه عمال يعمل ستيميوليشن اسمها السوق، كل شويه يتخنق يعمل ستيميوليشن، هيجي في مره ما يحصلش ستيميوليشن مات، لان حصل ادابتيشن. نيجي للتريتمنت بتاع السنوري والسليب ابنيا، الشخير بقى علاجه ايه؟ دكتور، اولا ريدكشن اوف بودي ويت دي لازم تحصل، دي اهم كلمه ولازم تبتدي بيها. يو هاف تو ريديوس يور بودي ويت، تمام؟ افويد الالكول والسيجاريت. الحقيقه وانا رايي كمان الدخان، بس الكتب ما بتكتبش كده. والعامل اللي يقول لك لا مش قادر، على فكره في ناس بتشرب خمره كتير في مصر، يعني ما تتخيلش ان هي ليه، لا، وفي صناعيه كتير قوي تلاقيه مش لاقي ياكل وبيشرب خمره معايا. فالحقيقه اللي يقول لك لا انا مش قادر ابطلها، قول له وانا مش قادر اعمل لك العمليه، انتهت. يعني ما تبقاش ماليبل ومربوط على الفلوس قوي، لا ما تعملش عمليه لان هيجي يتخانق معاك بعد العمليه لانه مش هيخف. وبالتالي افويد الالكول والسيجاريت علشان بيعمل سوبر ديبريشن وبيعمل هايبوتونيا في المصل. بروتريبتايلين هو انتي ديبريسنت، بس انا مش بديه علشان العيان عنده ديبريشن، علشان بيريجوليت المود في سليب، تمام؟ وبالتالي ما بيدخلوش في ديب سليب علشان لو اتخنق يصحى، بيريجوليت المود في سليب. حاجه اسمها نيزوفيلت، اللي منكم بيجري في التراك في النادي الصبح، تمام؟ النيزوفيلت ده جه عليه فتره من 10 سنين كان مشهور جدا، حته بلاستر بيتباع في الصيدليه كده جوه كيس، بتفتح الكيس وتروح حاططها على مناخيرك كده. قال ايه؟ فيها ماده كيماويه بتفتح النيزل فان، تمام؟ لعيبه الكوره بتعملها، احيانا تلاقي لاعب كوره حاطط حاجه على مناخيره كده بيفتح النيزل فان، فالاكسجين اللي يدخل يبقى كتير. بيني وبينك احنا جربناها، ده كلام فارغ وشغل امريكاني، تمام؟ ده النيزوفيلت اللي هي بتعمل فنتريشن في النوز. هانج ريتيننج ديفايس، واحد لسانه قد كده وعمال كل شويه يقول لك بلع لسانه يقع على ورا ويخنقه، فعملوا حاجه زي المشبك يروح شابكها في لسانه ويروح مطلعه وطول الليل وهو نايم كده. طبعا حاجه متعبه نفسيا جدا، والهواء داخل ناشف ودبان ناموس وقرف، بس احسن ما يموت. هانج ريتيننج ديفايس. وبعدين اخترعوا حاجه اختراع الى الان ماشي من احسن العلاجات الكونسرفتيف، دي اسمه كونسرفتيف تريتمنت في السنورنج. سيباك، وقعت طبعا كمان في الشفوي الحقيقه بتضايق جدا. سيباك كونتينيوس بوزيتيف ايروي بريشر، اللي هو ده جهاز ب $3000، تمام؟ الجهاز ده في شنطه، انت قاعد في بيتك النهارده، انت هتنام في فندق، انت مسافر للشغل، الجهاز معاك. عيبه ان حياتك بقت مرتبطه بجهاز، اول ما تيجي تنام تروح فاتح الشنطه مطلعه وحاطه هنا وموصله بالبطاريه او بالكهرباء، طول الليل عمال يضخ لك اكسجين، كونتينيوس بوزيتيف ايروي بريشر، فلا ضغطك يعلى ولا يجي لك هايبوكسيا ولا تتخنق، تمام؟ ده كونتينيوس بوزيتيف ايروي بريشر. عيبه ان حياتك ارتبطت بجهاز معايا، ده عيبه. لكن الحقيقه من احسن العلاجات في السنورنج والسليب ابنيا.
ما هو حياته كلها كارب، انا مش عايزه يموت. انت اقسمت على ايه؟ بس سيرجيكال بقى جراحه، اشوف انهي حته سده واشيلها له. الادينويد والتونسل هم الكبار، ادينويد وتونسليكتومي وده الكومنس كوز شيلدرن. نيزل سيرجري، واحد عنده ديفيتد 6 اس شيب اس ام ار او سيتوبلاستي، واحد عنده لارج تربينكتوم، واحد عنده بريبار اندوسكوب بريبكتوم اللي هي اكمويدكتوم وهكذا. تمام؟ واحد عنده البلد لارج والصوت بلد واليوفي ده لارج، اعمل له عمليه اسمها يو بي بي بي، يوفي وبلاد وفارينجوبلاست، يوفي وبلاد وفارينجوبلاست. بص العمليه دي شلت له اليوفيلا واحيانا يشرب حته من اليوفيلا. الصوت بلد يوفيو بلاته فارينجو اللي هي تونسليكتومي، هي هو ده الجزء اللي بيتشال. يوفيو بلاته فارينجوبلاست، يوفيو بلاته فارينجوبلاست، يو بي بي بي. تمام؟ قال لك ايه العمليه؟ بص بعد العمليه الشكل بقى كده، كان كده بقى كده، الدنيا وسعت، الحته اللي بتريح اتشالت، اللي بتطلع صوت كتير وبتخرج. قال لك العمليه دي سيفيرلي بينفل وممكن يحصل بليدنج، فعملوها بالليزر، شغل العوام طبعا. ليزر اللي هي ليزر اسيستد يوفيو بلاتوبلاست، لو ليزر اسيستد يوفيو بلاتوبلاست بدل ما تشيل كل الجزء ده انت ممكن تشيل جزء صغير بالليزر. ممكن تشيل حته من اليوفيلا لو هي كبيره، ممكن تشيل حته من اليوفيلا لو صوت بلد. بلاش تشيل، اعمل ترنش يمين وشمال هنا، ترانجلر اريا كده بالليزر، الليزر ده حرق، فلما يحصل لها فايبروزس تروح شاده صوت بلد اليوفيلا لفوق يكش يكرمش معايا مثلا. كلها اسمها لو ليزر اسيستد يوفيو بلاتوبلاست. تمام؟ ميزه الليزر ايه؟ انه ممكن يتعمل لوكال انافيزيا مجرد بنج موضعي، لان العيان هايبرتنسيف وبيز وبتاع بنجه بيبقى صعب، فممكن يتعمل لوكال انافيزيا. الميزه الثانيه شورت ستي هوسبيتال، ممكن يروح في نفس اليوم، لكن الحقيقه معظمها فاشل. الجراحه احسن. قول عايز بسرعه. لان هصدق الايروي الناس زي ما شرحت قبل كده، الناس العوام حتى بعض الدكاتره اللي هم مش عارف اذن فاكرين ان اللي هو في مجرى الاكل والادينويد في مجرى التنفس، الاثنين في مجرى التنفس، وبالتالي لازم تشيل التونسل كجزء من العمليه لان هصدق ايروي. طب افرض التونسل صغيره قوي يا دكتور، ما تشيلهاش، بس في الحاله دي ما اسمهاش يو بي بي بي، بتشيل جزء من اليوفيلا جزء من صوت بلد وهكذا. ميد لاين بروسكتومي، اللسان كبير قوي ضخم اهو، لو انا شلت حته من الجنب بارشل بروسكتومي لاترال مش هيعرف يتكلم ولا ياكل، شكل اللسان اتغير. امال تعمل ايه؟ شيل الكور اوف ذا تانج، تعال على نص اللسان وشيل ويدج، شيل الجزء ده اهو وهات الحته اليمين والشمال خيطهم في بعض كده، يبقى انت كشكشت اللسان. ميد لاين بروسكتومي ممكن تتعمل بالليزر. تمام؟ ميد لاين بروسكتومي وممكن يشيل الليجوال تونسل بالليزر، ليجوال تونسلكتومي. الماندبل كان في مايكروبناتيا او ريتروبناتيا، اكسر هنا وهنا وطلعها لقدام وهات ويدج اوف بون من الانتيرو سوبيريور لاك سباين وحطه في الحتتين دول، يقوم يطلع على قدام ادفانسمنت، مانديبولار ادفانسمنت، تقوم الاير واي وراه يوسع. اخر حاجه لو انت مش لاقي حل وده حل مؤقت مش بيرمننت، اعمل له تراكيوستومي. عما تشوف هتعمل له ايه عمليه فيه. يبقى تراكيوستومي في سيفير كيسز مع نو اذر اوبشن، وبتبقى جنبها تمبرري. تمبرري دي مش بيرمننت. ده كان موضوع الشخير. هو ايه الإنجليزي والإلكتروانسيفالوجرام وإلكترومنتال؟ بصوا يا ولاد، منتال أصلا انت عايز تقول ان الراجل ده ما بيشخرش، اتحداه الاوبيز شورتنينج. طبعا انت عارف ليه حاطط وشه في الارض. تمام؟ يبقى الاوبيستي ده سؤال ام سي كيو، هي الكومنس كوز اوف سمولينج اند سليب ابني ان ادلت. وكمان الاوبيستي بتشيلدرن، بس مش هي الكومنس كوز. معايا؟ الكومنس كوز ان تشيلدرن ادنو توصلها هايبرتروفي، دي كيسنج تونسل، الاثنين بيبصوا بعض. مش عايز دي تخنق، تونسل تخنق كمان. معايا؟ الحقيقه الفيتور اوريس هناخدها بسرعه كده في 5 دقائق علشان نلحق
نشرح الجزء الاكبر من الكونسوليكتومي. الفيترومونس او ريحه البق الوحشه، هايدوزس او فيترومونس، ده موضوع متعب نفسيا جدا. بيجي لك الشباب قبل الجواز، تمام؟ يقول لك انا حاسس ان ريحه بق وحشه، تمام؟ اتصرف لي علشان انا داخل على الجواز وهكذا. الحقيقه ريحه البق الوحشه دي لها 6 اسباب باثولوجيكال، اسباب تحترم. اسباب محترم. ال6 اسباب دول اسباب باثولوجيكال، اسباب مرضيه بجد، وسببين، واحد فيسيولوجيكال، كلنا في اخر اليوم في رمضان ريحه بقنا وحشه، لان دي هيدريشن في الهنجري والفاستنج، لان الميه والصلايف عمالين يعملوا بوش معايا، وبالتالي فيسيولوجيكال ده في نهايه اليوم بتاع رمضان، يبقى الهنجري والفاستنج، تمام؟ سايكولوجيكال نون اكزيستنج اوردر، واحد كل ما يجي يبص مراته يحس انها قرفانه منه، تمام؟ وممكن يكون ريحه بقه وحشه بجد، فمراته قالت له مره انت ما بتغسلش سنانك بالفرشه، هو فاهم ان ريحه بقه وحشه، فراح حكى لواحد صاحبه قال له الله ده انا مراتي كمان بتقرف مني، يبقى انا ريحه بقي وحشه، والموضوع ركبه نفسيا ده كتير، بس على فكره انا اسف هي اكتر في الستات، اللي هو السايكولوجيكال، تمام؟ سايكولوجيكال نون اكزيستنج اوردر، احساس معاه، لكن مفيش ريحه وحشه ولا حاجه، هو احساس فقط، وسوسه. اما الاسباب من 1 ل6 دول باثولوجيكال، ممكن في سبب اورال في البق يطلع ريحه وحشه، الفومولستوفوز اوف فيتورونس دينتال كيس، تسوس السنان. وياما يجي لك واحد ما بيغسلش سنانه بالفرشه ويقول لك ايه ريحه بق وحشه، طب انت بتغسل سنانك بالفرشه كتير قوي، لا بس تصرفني، طب ما انت معفن. خليك صريح، والله بيقولوا كده، يعني اعمل لك ايه؟ يعني واحد ما بيستحماش لازم ريحته تطلع وحشه. ده اورال، ده الفومولستوفوز دينتال كيس. نيزل، وده الاوفنسيف نيزل ستشارج، هتشم الريحه من البق. فارنجيال، الريحه طالعه من البق. اوسوفيجيال، الريحه طالعه من البق. بولمونري، البريدنج بتاعه نفسه طالع ريحته وحشه او ميتابوليك. بص بقى اورال، الدينتال كيرس هي الفومولستوفوز. بقى اورال هايجين، ما عندوش دينتال كيرس ولا حاجه، ما بسيبش سنه بالفرشه بعد الاكل، وبالتالي في بقايا اكل بتتجمع بتعمل ريحه بعد شويه بيحصل بيتفشل، تمام؟ اورال السريشن زي الفينسنت انجينا، خلي بالك الفينسنت انجينا مينلي اورال، الدفتيريا مينلي فارنجيال، فاكر؟ فارنجيال السريشن زي الدفتيريا. اما هنا فينسنت السريتنج مالجنت تيومر، يا ولاد اي واحد عنده كانسر مش بيبقى فيه نيكروس في التب، وبالتالي النيكروتيك تيشو دي تيشو ميته، ريحتها وحشه، تمام؟ الريحه الوحشه اللي في النوز، فورم بودي في النوز، ساينوسايتس دينتال اوريجن، فاكر؟ انيروبس معاه. الفورم بودي في النوز كان فيها ان بي حمراء، اي ملاكه نيزل اوبستراكشن مع اوسبيتس نيزل تشارج ان تشايلد فورم بودي، على فكره كده طفل الاسبوع اللي فات، تمام؟ اتروفيك راينايتس كنا بنقول فيها كلمه بالعربي، الست اللي بتجيب ريحه وحشه من مناخيرها هي مش شامه جوزها شامل، تمام؟ جوزها شامل الريحه الوحشه، لكن هي مش شامه نفسها. السريتنج مالجنت تيومر، ولو في كانسر وعامل كانسر نيكروتيك تيشو نفس الكلام، سواء كان في الاورال او النيزل او الفارس. دكتور الفارنجيال صديد وريحته طالعه وحشه زي الاكيوت كرونيك تونسلايتس او الساتوريشن، الراجل فرقع فريحه الصديد طالعه من البق وحش، كوينسي بالتونسيلر وبرا فارنجيال. فارنجيال السريشن زي الدفتيريا، فارنجيال باوتش. هو ليه الزنكاس دايفرتيكولم كان يعمل ريحه وحشه؟ ريحه الاكل المعفن اللي جوه الباوتش اللي جوه الهرنيا، تمام؟ السريتنج مالجنت تيومر. اوسوفيجيال الجيرد، الناس اللي عندهم جاستروشيال فلاكس، فالجاستريك جوس كل شويه السفنكتر الكارديال سفنكتر مقويه، كل شويه الجاستريك جوس تطلع فتطلع ريحه وحشه من البق. بولمونري، واحد عنده برونكيتس، دايليتيشن وانفكشن في البرونكاي، ريحه نفسه طالعه وحشه. لانج ابسس وفتح على البرونكاس، ريحه الباص. ميتابوليك بقى، ميتابوليك بتوع البطنه بيعرفوا العيانين من ريحه بقهم. الدايابيتيك كوما، خلي بالك كوما تعمل
تطلع ريحه اليورين، كدني ما عادتش بتغسل الدم، يورينيفرس اودر، والهيباتيك الميتابوليزم بتاع الشوجر فيه مشكله فيطلع سويتي اودر. تمام؟ ده الكوماس، ده الباثولوجيكال. نيجي للتريسماس ان ابيليتي اوبن ذا جو. الجو قافش مش عارف يفتح. تمام؟ الجو قافش. الجو ده بيتحرك نتيجه لايه؟ ده اسمه تيبرومانديبولار جوينت كومبايل ذا ماندبل، داخله في السوكت اللي فوقيه في التمبرال بول معاه، وبيتحرك بالتريجويد ماسل والماسل والفاستيكيشن. ميديال ولاترال تريجويدز، تمام، تمبوراليس وماسيتا. يا اما مشكله في الجوينت نفسه يا اما مشكله في الماسل او في العظم معاه. طيب بنقول لو مشكله في الماسل عملت اسباز قفش لوكت جو، لو مشكله في الجوينت نفسه حصل له انكيلوزيس ما عادش بيتحرك، فايبرس او بوني انكيلوزيس، او هيستيريكال، الستات العصبيات اللي بيجزوا على اسنانهم مره واحده وممكن حتى تعور لسانها وهي جازه على اسنانها. طيب ماسكرا توماتيك، واحد حادثه عربيه والحته دي اتكسرت منزله فيشل تروما. طب ما التروما بيبقى فيها سبازم في المصل من الالم، ولو عندك كسر هنا مش هيحصل سبازم، مش قادر يحرك ايده. تمام؟ انفلاميشن، خراج في ضرس العقل اللي ورا، بيريكال ابسس في الوسطى طول معاه يعمل اسبازم من الالم. كوينزي بارافرنجيال ابسس فاتريزماس من الالم معاه، يبقى دي انفلاماتيك. نيوبلاستيك، كانسر في الماكسيلا او كانسر في النيزوفارنكس او الاوروفارنكس، وعمل اكستنشن للتريجويد، عمل انفيجن للتريجويد ماسل، حصل اسباز وقلناها وقتها في الكانسر ماكسيلا. ميسيلينيوس هتاخدوها السنه دي في الطب الشرعي. في حاجه اسمها توكسيكولوجي، خدتوها ولا لسه؟ ستريكنين بويزنينج، الضحكه المره، فاكرينها؟ رايزا سارتونيكاس، خدتوها؟ تمام؟ ليه؟ عشان تعمل اسباز، ستريكنين، مش كده؟ والتيتانس نفس الكلام، علشان التيتانس بيعمل الاكستوكسين، بيعمل اسباز في المصل. والكالسيوم ديفيشنسي تيتاني نفس الكلام. كل دول العيل يموت وهو بيضحك، هو ما بيضحكش، ده في سبازم في المصل. تمام؟ طيب التمبرومانديبولار جوينت، انكيلوزيس، تروما زي الفراكشر كوندايل وحصل هيلينج بالكيلس، تمام؟ او انفلاميشن تمبرومانديبولار جوينت ارثرايتس. الجماعه اللي بيمضغوا البان كتير ليل ونهار عماله تمضغ لبان، الكارتلج اتاكل بقى ريبليس بالفايبر ستيشنز ومعض معاه تمبرومانديبولار جوينت ارثرايتس او السيريكال زي ما قلنا. ولاد خلاص مره حد ومره اربع، يعني هقول لكم عليه ان شاء الله، بس احنا بكره عادي، بكره ان شاء الله هنكمل التونسيليكتوم والبصار علشان الاجازات بس. التونسيليكتوم بص بقى، اهم عمليتين في الطب على الاطلاق تراكيوستومي لايف سيفنج، وتونسيليكتومي ماني سيفنج، كوفيد سيفنج. واحنا خدنا انف واذن ليه؟ هتلاقي الدكتور انف واذن يقف قدامك ويقول لك ايه؟ كتير قوي عندنا في الاسم يقول لك الكلمه دي، احنا بنعمل هنا دريك سيرجري واحنا بتوع مش عارف ايه واحنا بتوع ايه؟ قول له يا عم انت خصصت انف واذن اصلا عشان تعمل في الاصل كلنا خصصنا انف واذن عشان نعمل ايه؟ لان دي اكتر عمليه وورلد وايد على مستوى العالم بعد السيركمسيجن. تمام؟ اكتر عمليه بتجيب فلوس لانك بتعمل عدد اكثر من العيانين. تمام؟ وبالتالي عمليه اللوز دي عمليه مهمه جدا لانها بوكيت سيف. بوكيت سيف الحقيقه الشهاده للحق ان من اغنى الناس في الكليه دكاتره انف واذن علشان العمليه دي. يمكن دلوقتي قلت شويه، لكن شهاده للحق برضه دكتور هشام فؤاد الله يرحمه كان يقول لنا اكثر ناس بيركبوا عربيات مرسيدس في القصر العيني هم ركاب الانف واذن. والكلمه دي صحيحه الحقيقه. ليه؟ عشان يبقى شطوا مسلك. تمام؟ دلوقتي انتوا عارفين اي شغل بتلم التأمين الصحي فتح، خد اللوز والمشاكل وخوف الناس منها، وبدات الاطفال تموت من اللوز. هو التأمين الصحي ده انت ما رحتش التأمين الصحي وما ادراك من التأمين الصحي الحقيقه. تمام؟ فقلت عمليه اللوز شويه، لكن ستيل هي الكومنست اوبريشن وورلد وايد.
بعد السيركمسيشن. بنقول سؤال الراوند اللي فات على طول، كومبليكيشن اوف تونسيليتس. تمام؟ بص بقى، امتى تعمل لوز؟ حتى لو انت دكتور نساء، دكتور اطفال، دكتور بطن، دكتور جراحه، هتدخل لك تسالك اعمل لوز لابني ولا لا؟ لازم حتى لو تخصصت شرح هتلاقيها تدخل تقول لك اعمل لوز لابني ولا لا؟ امتى تعمل اللوز؟ انا بتكلم في موضوع مهم جدا نظري، جدا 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 نظري وشفوي وام سي كيو وكل حاجه. اعمل لوز لابني ولا لا؟ تعمليها امتى بقى يا ماما؟ اختلفوا على نمره واحد. ابدا نمره واحد بايه؟ اقول لك الصح وبعد كده نتكلم كلام مصر. الصح سنورنج وسليب ابنيا. ليه؟ علشان خايف على البلمونري هايبرتنشن والسيستميك هايبرتنشن والهارت فيلير. لو التونسل هايبرتروفاي وسد الاي واي اشيلها. تمام؟ ده دلوقتي كلام الامريكان. نمره واحد هايبرتروفاي وعامله سنورنج وسليب ابنيا. ده بيسموها الاونلي ابسوليوت انديكيشن. يعني ايه ابسوليوت؟ يعني ما تتاجلش. تاني انديكيشن ريكارنت اكيوت اتاك اكتر من 4 مرات في السنه. اكتر من 4 مرات في السنه. الحقيقه الامريكان اكاديمي اوف بيدياتريك اوتولارينجولوجي اختلفوا عليها وقالوا قصه كده الجوريزم. لو جاله 7 مرات في السنه في سنه واحده، 7 مرات اكيد تونسلايتس في سنه واحده اشيلها له. لو جاله 5 مرات في السنه في سنتين متتاليتين اشيلها له. لو جاله 3 مرات في السنه في 3 سنين متتاليه اشيلها له. احنا اختصرناها وقلنا اكتر من 4 مرات في السنه. تمام؟ يبقى اذا ريكارد اكيوت اتاك، بس ما نشيلهاش دورج الاكيوت اتاك. لما تخف الاكيوت اتاك ميديكال نشيلها. مش مره واحده يا جماعه. حتى لو المره دي كانت سيفير. ده سؤال ام سي كيو السنه اللي فاتت السنيات. قال له ايه؟ جاله سيفير مش عارف ايه وايه وايه والحراره ايه 40 ومش عارف، ودي كانت اول مره تعملوا تونسيلكتومي بعد ما يخف؟ لا، ده مره. اما لو ريكارنت اكتر من 3 ل 4 مرات بالذات اكتر من 4 مرات. تمام؟ يبقى ريكارنت اكيوت اتاك ده صح قوي. انت في الشفوي بتقول له ريكارنت اكيوت اتاك والهايبرتروفي عامله سونيك وسليب ابنيا هما الكومنست 2 انديكيشن. تمام؟ هما دول اللي عليهم 3/4 درجه. الباقي كله كلام فارغ. بنقول ايه؟ وانس كوينزي اورو كوينزي. فاكر؟ تراك الكوني كريبتا ماجنا اتخرمت وفتحت على البيرتونسولار سبيس. فاكر الكلمه دي؟ وبالتالي كل ما يجي له اتنين في البيرتونسولار هيضرب كوينزي. وقلنا وقتها ان ده في 20% فوكس في حالات بس. وانس كوينزي اورو كوينزي. القصر الرئيسي ماشي لو جاله كوينزي مره واحده تشيل اللوز بعد ما يخف بشهر. تمام؟ كرونيك تونسلايتس هايبرتروفايد وعامله سونيك وسليب ابنيا قلناها. هايبرتروفايد وسد مجرى الاكل اسفيجيا. تمام؟ عامل ريزيستنت انلارجمنت في شغل الجاستريك ليمف نود. ايه ده؟ على فكره الامهات مش فاهمه. الامهات تقول لك ايه؟ لوز ونازله له في الاكل. هي مش اللوز ده الليمف نود. تمام؟ تلاقيها بريزيستنت شغل الجاستريك ليمف نود انلارجمنت. ده مش عرفك طالما بريزيستنت وما بتخفش بالاكل وهادك مش عرفك ان هي مش تي بي. كلام زمان. مع ان عملتها لابن الاستاذ اكرام هنا في الكليه كانت شاكه في تي بي فعلا. وجت تعمل لوز علشان التي بي. ما طلعتش تي بي. التي بي يعني مش كومن قوي بس موجود. تونسل اهي عملت ليمفادينايتس اهي. الليمف نود ما بتخفش خالص والليمف نود كبيره. اذا شيل له التونسل وبعتها للدكتور الباثولوجي. لو قال لك فيها كازيجن يبقى الليمف نود دي تي بي. اديله انتي بايوتكس اللي هي بيسموها برايمري سيرفايكال كومبلكس. تمام؟ لو في بيرسيستنت انلارجمنت في الليمف نود. كورونيك تونسلايتس وعامله سيبتيك فوكس. كلام هلس. فاكر؟ وقلنا ان دي فيها كلام. روماتيك فيفر وجلوميرولوفرايتس. يعني انت متخيل يا دكتور لو التونسلايتس عملت روماتيك فيفر او رينال فيلير انت متخيل لما تشيل اللوز الروماتيك فيفر هتخف ولا جلوميرولوفرايتس؟ لا، ولكن هتمنع الفيجيتيشن انها تترسب اكتر. هتمنع الانفكتيف فوكاردايتس. تمام؟ لكن الروماتيك فيفر هتاخد علاجها عادي. يعني انت هتشيل اللوز وتاخد علاج الروماتيك فيفر العادي. ديفتيريا كارير. سألت السؤال ده وانا في سنه رابعه كوميونتي. شيلت. اكتر مكان بتعيش فيه الديفتيريا قريب بكتيريا الديفتيريا كريبس وبلاتونسون.
في كارير، كل ما اخد سواب بوزيتيف، كل ما اخد سواب بوزيتيف، انت خايف على الناس اللي حواليك، شو اللوز. تمام؟ الحقيقه الدفتيريا كارير دي عمرنا ما شفناها في حياتنا، فانت برضه بتقولها في الاخر وانت مكسوف. تمام؟ تيومر في التونسل، بيناين بابيلوما او مالجنان ليمفوما او كارسينوما. فاكر الكلمه بتاعتي اللي هو تعمل باك اندوسكوبي ولو في ليمف نود اوكالت برايمري كنت بشيل له اللوزه على نفس ناحيه الليمف نود، فاكر؟ هي دي كارسينوما عامله بتنزل في الليمف نود مثلا. اذا لو فيها كانسر بيتشال، لو فيها ليمفوما بتتشال برضه بكانسر، لو بابيلوما بتتشال اللوزه كلها. دي اتقال اخر برضه. اهم اثنين سنويج وسليب ابنيا وريكارنت اكيد اتاك، لازم يتحط تحتهم خط ويبقوا واضحين. امتى تبقى حزين وانت بتقول للام انا اسف مش هشيل ابنك اللوز؟ طبعا هتبقى حزين، لان ده انت بتاخد لك 3-4000 جنيه في ايدك وانت ماشي. الاهل بيبقوا مبسوطين قوي ويقعدوا يفرقوا حلويات في المستشفى، الواد عمل اللوز بقى، والحاكمات بتتبسط قوي واخد بالك، وكل الناس بيتبسطوا الحقيقه، يعني عمليه سهله. انت خايف من ايه في عمليه اللوز؟ من بعبع اللي هو مين؟ البليدنج. فالكونترا انديكيشن عيني على البليدنج، ابسوليوت كونترا انديكيشن، مش هتعملها له بتاتا البتة، خلاص انتهت ابسوليوت. اما ريلاتيف انا مش هعملها دلوقتي لانها انفليمت، بس هعملها بعد اسبوعين من الانفلاميشن اللي كده. ده ريلاتيف، يعني اذا كونترا انديكيشن مؤقت. ابسوليوت بليدنج ديس اوردر، الهيموفيليا اللي هي ديفيشنسي اوف فاكتور نمبر 8. تمام؟ الفيبرا البليتلتس قليله، الليوكيميا كل ده هيعمل عنده بليدنج ديس اوردر. تمام؟ ريلاتيف كونترا انديكيشن، عالج السبب الاول ولما يخف تعمل له تونسيلكتومي اللي هي 4 AM. كان قبل كده 4 AM علشان بوليومالايتس، لو في منطقه في بتمك اتاك بوليومالايتس برضه ما تعملش الطفل اللي هو خالص عشان الاورجانيزم هيدخل عن طريق الجرح. بص بقى الفرع، واحد جاي لك بقى فيه تونسيلايتس، المنظر ده تعمل له لوز، تعمل له عمليه لوز، لا ده يخف ميديكال الاول. تمام؟ وبعد اسبوعين تعمل عمليه، من اسبوعين ل3. اكيوت ابر سبيراتراكت انفكشن، واد عمال يكح ويعطس ويرشح، حابب تعمل له لوز دلوقتي؟ طب ما هيكح ويعطس ويرشح واحتقان هينزل معاه الكحه والحزقه، هتفتح البلاد فيسل بعد العمليه. اكتف سيستميك ديزيز، ولد عنده جوفنايل دايابيتس او هايبرتنشن، عالج الدايابيتس والهايبرتنشن الاول معاه. اكتف روماتيك فيفر، بعمل له سرعه ترسيب الاريثروسايت سيجمنتيشن ريت لقيته في السماء، لا ادي العمليه لغايه ما تكنترول روماتيك فيفر. هو علاج روماتيك فيفر ايه؟ اسبرين. اسبرين. فلو انا عالجت روماتيك فيفر باسبرين ما ينفعش اعمل عمليه، لان بقى بليدنج ديس اوردر بيجيب البليت اجريجيشن. اذا لو عالجت روماتيك فيفر لازم تستنى 10 ايام عما الافكت اوف اسبرين يروح بعد ما وقفت الاسبرين. دكتور اسبرين ولا بنسلين؟ ايه؟ اثنين اسبرين وبنسلين. تمام؟ طيب بنسترويد اللي في مين؟ ما حبكتش يعني اخي تعمل لها اللوز لو واحده لو بنت كبيره وعندها بنسترويشن، لان عندها بليدنج من منطقه ثانيه والبودي بيبقى كونجستد اثناء المنسز، وبالتالي ادي العمليه لغايه المنسترويشن ما يخلص. ودي تعرضنا لها كتير قوي الحقيقه. البري اورت بريبريشن، السؤال ده جالي وانا طالب في ساره نظري، جاء بصيغه ولسه الى الان بيجي بنفس الطريقه. How to prepare a rheumatic fever patient for tonsillectomy. بص الكلمه How to prepare a rheumatic fever patient for tonsillectomy. ما تخرجش من الكلمه، هي البري اورت بريبريشن. ما يعني ما تغيرش فيها حاجه، مش علشان تزود كلمه روماتيك فيفر اتخضيت، لا هي اولا الهيستوري، على فكره كلمه روماتيك فيفر ضافها علشان توقف الاسبرين 10 دايز. تمام؟ اولا الهيستوري تو بي شور فروم ذا انديكيشن. بصوا يا جماعه، انا جاي طفل دلوقتي، الام بتقول للولد ده بيجي له اللي هو زي الدكتور 4-5 مرات كل سنه، وفي ناس يقول لك لا 2-3 في الشهر. طيب عالجته من الاكيوت اتاك دلوقتي وبعد اسبوعين قررت اعمل له العمليه. تمام؟ كتبت له على الفحوصات، بعته المستشفى اللي انا هشتغل فيه، يقابله النايب بتاع المستشفى. تمام؟ النايب ده هياخد منه الهيستوري تاني عشان لو لقى حاجه يكلمني في التليفون يقول له دكتور
جيش النهارده، ده الولد سخن، ده في بليدنج ديس اوردر، ده في مش عارف، وهكذا. اذا النايب هياخد الهيستوري، هيعمل اكزامينشن، هيشوف الانفستيجيشن ويبلغني معايا. طيب الهيستوري، انت بتاخد هيستوري ليه؟ علشان اتاكد من الانديكيشن. دي بتجيله كم مره في السنه؟ نمبر اوف اتاك لازم تبقى اكتر من 4 مرات. تو اكسكلود الكونترا انديكيشن. الواد ده يا ماما لما بينجرح، جرحه بيلم طبيعي ولا بينزف؟ بزياده عن اللزوم. هو لما طاير زمان نزف؟ هو في دم في البول او البراز او اشوف عنده بليدنج ديس اوردر ولا لا؟ معايا؟ يبقى تو اكسكلود الكونترا انديكيشن زي البليدنج ديس اوردر. لا ده سخن دلوقتي يا دكتور، يبقى عنده اكيوت اتاك، ممكن ينزل في العمليه اذا لانه كونجستد. اذا انت عينك في الهيستوري على البليدنج، وعينك في الاكزامينيشن على البليدنج، وعينك في الانفستيجيشن على البليدنج. هو ده الموضوع بتاعنا. تمام؟ الاكزامينيشن تو بي شور فروم ذا انديكيشن، ابص عليه اشوف كرونيك تونسلايتس ولا لا. خلي بالك السؤال ده كان نظري في 2013. ساينس اوف كرونيك تونسلايتس. ساينس اوف كرونيك تونسلايتس. مين الشطوره اللي يقول لي السته؟ كان في عنوان اسمه كرونيك تونسلايتس. تعرف ازاي كرونيك تونسلايتس؟ هي جه السؤال كده، ايه المانيفستيشن اوف كرونيك تونسلايتس؟ ايه؟ اسيمتريكال انلارجمنت، ده الشيب. سايز اسيمتريكال انلارجمنت. الشيب irregular. ايه تاني؟ كونجستد انتروبيلا. لو عملت لها سكويزنج بتقول باص. لو حسيتها بوبينج انديوريتد فيرم، والليمف نود انلارجد وفيرم. كده مش كده؟ يبقى نشوف الساينس اوف كرونيك تونسلايتس. تو اكسكلود الكونترا انديكيشن. لو هي اكيد انفلام دلوقتي اجل العمليه، عيني على البليد. انفستيجيشن، هطلب له سرعه ترسيب. ليه؟ علشان لو عاليه في السماء اشك في روماتيك اكتيفيتي. يعني لو 20 30 40 بعديها لا هي كرونيك تونسلايتس، لا ده 100 150 يبقى ده نشاط روماتيزمي. هو الطبيعي من 5 ل 10. اعمل له سي بي سي كومبليت بلاد بيكشر. ليه؟ عايز اشوف الار بي سيز، مش يمكن في انيميا اجل العمليه. ليه؟ لو الهيموجلوبين اقل من 10 تاجل العمليه. ليه؟ لانه لو نزف هيحصل اكيوت انيميا جامد، لانه هو عنده اوريدي انيميا معايا. فلازم الانيميا يتعالج الاول. ممنوع تدخل عيان اوضه العمليات هيموجلوبين اقل من 10. تمام؟ اشوف الار بي سي دبليو بي سيز، اشوف اللوكيميا عاليه فوق ال 30 40,000 وبالتالي عنده بليدنج ديس اوردر. اشوف البليتلتس مش يمكن قليله بيرفرا ويحصل له بليدنج ديس اوردر. تمام؟ اعمل له كواجيليشن بروفايل. ايه كواجيليشن بروفايل ده؟ بليدنج تايم، كلوتينج تايم، بروثرومبين تايم كونسنتريشن، بارشال ثرومبوبلاستيك تايم. اللي انا عملتهم في الاستكس يا جماعه برضه بشوف البليدنج معايا. ده كواجيليشن بروفايل. ده الانفستيجيشن. بري اوردر انستراكشن، لازم الولد ده يبقى صايم على الاقل 6 ساعات. اقل حاجه 6 ساعات، من 6 ل 8. ليه؟ عشان اي عمليه يا دكتور لازم يبقى صايم. لا ده طفل ممكن ياكل من ورا اهله، ده لازم عينك تكون عليه. وانا بفضل اعمل عمليات الفجر زي ما قلت لكم الصبح كده، بعمل عمليات اللوز الصبح بدري. ليه؟ علشان الواد يصحى من النوم على طول على العمليات، ما ياكلش من ورا اهله ولا بتاع. لانه لو كان هيرجع في البنج. انت عارف البنج ده بيعمل يوريك ريكفري وهو بيفوق، بيعمل ستيميشن للستومك جزء فوميتنج. فلو حصل فوميتنج الفوميتس هيروح نازل على الاير واي، عامل انهيليشن نيمونيا، اسبريشن نيمونيا. تمام؟ وبالتالي انا عايزه يكون صايم على الاقل 6 ساعات علشان ما يرجعش في البنج. بري اوبريتيف ميديكيشن، اديله ادويه قبل العمليه، شغلانه دكتور التخدير. تمام؟ اولا 3 ايه؟ الاسبرين should be avoided 10 days before the operation. ما تستهونش بالمساله. واحده جايه لك تقول لها الواد خد كذا ولا كذا ولا كذا، لا يا دكتور اتاريه واخد دول في اللبوس امبارح مسكن. ده نون ستيرويدال انتي انفلاماتوري، تدخله وقت العمليات مفروض الدم عنده بليدنج ديس اوردر ويفضل في الدم 10 ايام. لا يبقى اسبرين والنون ستيرويدال انتي انفلاماتوري should be avoided 10 days before the operation. حاجه زي البايوكسيكان تفضل في الدم اسبوعين اكتر من الاسبرين. تمام؟ اديله انتي بايوتيك علشان
ما يحصلش انفكشن في العمليه. اديله اتروبين علشان يعمل دراينس للسلايفيشن، يقلل السلايفا او ما اعرف اشتغل والسلايفا ما تنزلش على الاير واي، يعمل لي برضه اسبريشن نيمونيا. تمام؟ لان الاتروبين بيعمل دراينس لكل السكريشن بتاع الجسم. طيب يبقى 3 ايه؟ اتروبين، انتي بايوتيك، اسبرين شوت دي اول. عندكم وقت نشرح التكنيك بسرعه؟ عندكم؟